انا شفت لك فيديو وبصراحه ما كنتش ناوي اقول لك ان انا شفته لك لدرجه ان انا قعدت اقول هو ولا مش هو. بتاع مستنيين يلا اتصلوا بينا على مش عارف ايه بتاع تكسب معانا $1,000,000 بتقولوا كام $1,000,000. هو يا ليه راح لسكه الكتب ومثلا ما فكرش ان هو انا اسف يفتح مطعم. رحت لدار النشر قلت له بقول لك ايه، انا عامل 1 2 3 4. قال لي عندك كام فولور؟ كان عندي حوالي 13 14 نفر يعني. في رساله في ريبلاي على ستوري كان مستفز جدا، بس لو ده ما مش عايز يتردش تقوله ما عليه. تقولوش عادي. لا هو مش اهانه، بس هو دمها تقيل يخرب عقلك يد، مش كده. مش حلو. وانزل بقى ستوري وانا رجلي متجبسه، الناس اللي حاطين عينيها بقى فاهم مش يا مساء الورد على كل الناس اللي بتسمعنا وكل الناس اللي بتشوفنا على يوتيوب وعلى فيسبوك وعلى سبوتيفاي وعلى جوجل بودكاست وحلقه جديده من زي كاست. بص بقى يا لغوا جوجل معلم. بودكاست يا زيزو. ايه؟ لغوا جوجل بودكاست. والله العظيم محمد ما قاليش. والله اتلغى. والله محمد ما لا لا قال. لا اتلغى بجد بجد انت ما قلتليش والله ليه؟ ضموه على بتاع ده جوجل ميوزك عادي. طب والله يوتيوب العظيم ما ميوزك. قال لي. هو بما انك انت قلت لي فانا بحييك انت وما بحييهوش هو، وبالتالي انا على فكره مش هعمل انترو تاني. انت فاجئتني دلوقتي فانا بحب اتفاجئ. فكون انت فاجئتني فاحنا انت بانك خلاص. متفاجئ جدا يعني. احنا ليه سبب؟ متفاجئ قوي. هقول لك ليه. لا بجد عارف انت خدمه في الدور والله العظيم عشان هو مخبي عليا، المفروض هو العقل المفكر، فاهم قصدي؟ فانت دلوقتي فاجئتني، والاحلى ان انا كنت بقى لسه هعمل مقدمه وهقول بقى الحلقه المنتظره ولا التي منتظر على حاجه يا عم، مش لا منتظره ده انا بقى يتقال عليا بيومي فؤاد اليوتيوب يعني. ليه يا راجل للدرجه دي؟ والله ليه هات اسم اي يوتيوبر في خيالك هتلاقيني طلعت معاه بودكاست. اي يوتيوبر اي حد ممكن، ما عدا احمد حسن وزينب. انا شفت لك 2 بودكاست، اخرهم بتاع عمر وواحد بتاع عبد الرحمن، ما شفتوش كله. انت فاتك الاو جي بقى، ده ايه ده؟ البودكاست اللي كان من سنتين زي دلوقتي. طب ما تحكي لي عنه. ده كان مع احمد ابو زيد. ارحب بيك واقول لك نورتني والكلام ده ولا ما الناس عارفه. بصراحه صباح الفل. واقول لك بقى اللي هو عذبتني على بال ما جيت معلش وكنت نايم وسامحني وبتاع، وانا واقول لك رحت اصل المواصلات وعندي تسلخات وبتاع، مش احنا لازم بنصور الناس بالليل تدخل المواصلات. في الاماكن الضيقه قوي دي انا يعني متفق، حرفياً. بس ايه حوار الاو جي؟ طب لو صوتك سمع في المايك بتاعي اه. قول لي بقى من المايك بتاعك في المايك بتاعي ايه هو اه. موضوع الاو جي، عشان انت برضو قلت لي وانت واخدني غرزه. ايه الاو جي؟ انت لسه قايل لي او جي. انا قلت او جي والله العظيم كنا والله بنتكلم العظيم. عن البودكاست وقلت لي اول بودكاست قلت لي فاتك الاو جي. لا مش او جي، انت فاتك والله. البودكاست بقى اللي هو كان من سنتين، كان اظن في شهر 7 2022 مع احمد ابو زيد، دروس اونلاين. ده ايه يعني؟ انت شفتني من غير الدقن. انا شفت لك فيديو وبصراحه ما كنتش ناوي اقول لك ان انا شفته لك، بس بما انك بقى انت اللي جبت السيره كنت من غير الدقن صح؟ لا كان فيديو غريب شويه لدرجه ان انا قعدت اقول هو ولا مش هو. بتاع مستنيين يلا اتصلوا بينا على مش عارف ايه بتاع تكسب معانا $1,000,000 بتقولوا كام $1,000,000. انت ده زمان، ده 2015 ده. أنا لسه شايفه بقى من يومين على بيج على فيسبوك. لقيت الكومنت ايه ده؟ هو ده اللي عبده، هو ده اللي عبده، هو ده يا نهار انت أبيض. المفروض انا عارفك والله العظيم قعدت ابص هو ده يحيى اللي هو بس اكيد اللي مش انت مهند لاشين. بس اللي انت كنت بتعمله مهند لاشين بعد ما ضيع البنالتي. اللي انت كنت بتعمله اثبت لي بقى اللي هو ايه. لا هو يحيى فاهم اللي هو هتقلش. شفت كنت رفيع ازاي والله. ايه اللي حصل؟ والله العظيم يعني لما حد بيقول لي ايه اللي حصل بقول له دايما بتاع البصل، بس مش هينفع اقول لك كده لان انا في مكانك. انا في مكانك مش هينفع اقولها لك. يا عم انت كرم. تخنت شويه يعني من ساعتها، ممكن اكون تخنت 30 كيلو. انا كنت 50 كيلو في الفيديو ده. ونطينا. انا طول عمري كنت بعاني من النحافه المفرطه، بس العز بقى. ربنا يعني العز ربنا بقى. اراد ان انت النحافه المفروض ايه تتعوض اللي هو من الاخر. فاهم العز يعني. طب ايه الحمد لله. انا مش بقطعك والله العظيم. لا قاطعني يا باشا عادي، ما في مكانك. لا ما انت لو ما قطعتنيش انا هاخد البودكاست وامشي بجد. تلاقيني عمال اتكلم بقالي ساعه وربع يعني. لا انا عايز اسمع منك اصلا. الله بس يخليك. قبل اي كلام هدي لك مطلع، ايه رايك؟ مطلع ماشي كاننا بنغني. هدي لك ماشي. شفت لك كذا كتاب. انا حرفيا تقريبا. افتكرتك هتغني. لا. ايه شفت لك، حسيت ان انت بجد داخل في مطلع. ايوه عشان بجمع. اوكي هو بدوزن. يا باشا تحت رجلك. شفت لك كذا كتاب اوكي. وسالت نفسي بصراحه سؤال. فكتني بقى اصلا من محتوى كتب، مش عشان يعني الناس اللي بتقدر القراءه والكتابه، بس انا ما بقراش، بس بحترم الناس اللي بتكتب والكلام ده. بس عارف انت دار في دماغي سؤال بوهيمي اللي هو يا ليه راح لسكه الكتب ومثلا ما فكرش ان هو انا اسف يفتح مطعم، فاهم قصدي ايه؟ اللي هو حسيتك ان انت ايه اللي هو ممكن دي تكون سكه بيزنس، فاللي هو عايز اقول لك يا ابني طب ما المطاعم بتكسب اكتر، فاهم؟ هل مين بقى اللي قال لك المطاعم بتكسب اكتر؟ ده على جنب بقى معلش. بصراحه انا كنت شغال فتره في الفود اند بيفرج وبقول لك ماشي. المطاعم بتكسب يعني. جميل، المطاعم واحده بتكسب. واحده بقى. بس الكتب بقى ما اعرفش، لا يا عم واحده واحده عايز بس. اقول لك طب ما تستغلها يا ما ابني. انا اقول لك هو المطاعم بتكسب صح. مظبوط. باشا النور بيقطع، مش هكمل اكتر من كده. دي اول حاجه. تاني حاجه ماشي. مفيش دولار.
ماشي لو انت بقى عامل بقى مطعم بقى وعايز انا مطعم طلياني، فاهم؟ انا هعمل لي فيها، هعمل نفسي زي ايميليا، شغال بقى على الباستا المستورده وبتاع. صباح الفل، هات بقى الباستا المستورده في يناير اللي فات. طب يعني معنى كلامك ده ان الكتب بتكسب عن المطاعم؟ لا خالص، بجد والله؟ ما دي بقى الفكره. يعني هي هوايه؟ لا ولا هوايه ولا نيله. ايه ده امال يا عم انا كاتب من قبل ما اكون لطيوبه. كاتب ايه؟ طب ما تحكي لي، في ايه بخلان عليا ليه؟ طب مش بخلان ولا حاجه، ولا انت اللي بتسال. ولا بالتيز اللي هو انا اصلا لا كاتب مش بتكيس واسف. خالص، لا صدقني. طب ايه؟ طب ما صدقني انا ما جربش اعمل حاجه زي كده ابدا. طب كنت بتكتب ايه؟ انا كاتب روايه من 2017. الموضوع ده قديم يا عم وحكيناه، بس ممكن انت سريعا فاتني. ماشي. ايه الاخبار؟ الجو في الدنمارك عندك عامل ايه؟ والله انا الدنمارك بقالي كتير قوي ما رحتش. كتير قوي قوي قوي. حلوه الدنمارك على كده؟ حلوه. عندهم اسفلت؟ يا نهار ابيض. عندهم حضاره؟ انا حكيت لك يعني عندهم حضاره؟ لا ما عندهمش حضاره. ما عندهمش فراعنه بس صح؟ اعتقد ان هم عندهم مش فراعنه يعني، بس فايكنج يعني. فايكنجز لسه ماشي يعني، ما كانوا قتالين قتل يعني وسفاحين يعني، ما كانوش وانا قلت غير كده يعني. ما وأنا يعني. قلت بس انا بتكلم بقى عنها كبلد يعني. فانت كده انت كلمني عنك يا زيزو، ايه الاخبار؟ تعالى هنا. مرتاح؟ ايه ده ايه ده يا عم مرتاح في انت؟ الدنمارك؟ المهم طب ما ارجع لك بقى تاني اهو. في 2017 انا كنت كاتب روايه كان اسمها عندما يعزف الشيطان. كنت كاتب ربعها ورحت بيها لدار نشر بدون ذكر اسماء. ماشي. واخد بالك؟ رحت لدار النشر قلت له بقول لك ايه، انا عامل 1 2 3 4. قال لي عندك كام فولور؟ قلت له يعني والله انا لما بنزل المنشور، واخد بالك، كان ساعتها امي بتعمل لي عسل يا يحيوي مثلا، فاهم؟ كان عندي حوالي 13 14 نفر يعني. فقلت له لا يعني مش بتاع. قال لي طب خلاص احنا هننشر لك. كان ساعتها طبعا انت عارف 2017 ايام الجنيه الجبس، فاكر الجنيه الجبسون بورد؟ فاكره كويس. مش الجنيه الجبس ده كان كانت السي 180 ساعتها انت ممكن بنص مليون تجيب سي 180، فاهم؟ وارد المانيا ماشيه 9000 كيلو على ابوها. بتقول بابا وماما وحاجات كده. المهم فقال لي طيب هي كانت تكلفه الطباعه عامله 4000 جنيه. فقال لي طيب بص احنا هننشر لك، النسبه بتاعتك هتبقى 5% ومش هتاخدهم فلوس. انا كنت مستنيه بقى، فاهم؟ يقول لي تاخدهم، فاهم؟ هتاخدهم حاجه تانية يعني. فاهم ايه؟ ادي يلا ادي اول 1% 2% 3 مثلا. فقال لي لا ايه انت هتاخدهم كتب. طب الطبعه بتاعت كام؟ قال لي انت ما حدش يعرفك، فالطبعه هتبقى 100 نسخه، فانت هتاخد لك 5 روايات وزعهم على حبايبك او بيعهم، اعمل بيهم اللي انت عايزه. كان ساعتها سعر الكتب عموما وقتها ايام ما كانت السي 180 ما كانتش درجه 500,000. فاهم قصدك يعني. بس كانت 2015 بجد كانت ب 280,000 جنيه. ده 2015 دي السي 180 مش الكتب. انا لحد دلوقتي اصلا ما اعرفش ايه السي 180 دي. المرسيدس البنز. انت مش بتاع مرسيدس؟ انا بتاع شاهين دوجن 32 27 فيها بارو منزل. ايه ده الحاجات دي في الدنمارك؟ لا هنا عندنا في موقف العاشر. اوكي. انا زمان بقى في الدنمارك مثلا العيال بينزلوا زي المرغني كده زمان في 2005 وال 2006 ينزل بالعربيه اللي على شكل اللي شفت انت اوقات فراغ. شفت اوقات فراغ. ما دول كانوا بيقعدوا في المرغني بقى، العربيه اللي أيوة. عاملها على شكل تمساح القرش. الحمد لله ان الزمن تطور يعني. لا هناك ما فيش الكلام ده، ما فيش المرغني. نادر لما كنت بركب عربيه يا معلم. طب ما مصر يا عم، مصر ام الدنمارك والله. ما طبعا مصر ام الدنمارك. ايه ده؟ ما عندهمش المرغني بجد؟ لا والله ما فيش مرغني. في حاجه تانية شبه المرغني بس على اخطر شويه، اللي هي قلت لك عليها اسمها كريستيانيا او كريستيانا يعني على حسب انت. كريستيانا طبعا. دي المهم نرجع تاني لموضوعنا. انت عملت حلو انا بحب البينج بونج. الله عليك. خصوصا انا حران. الجو حر جدا بس انت لابس اسود والاسود بيحرر يعني. انت لابس اخضر في مالك ايه؟ المهم فقال لك ايه؟ قال لي انت هتاخد 5%، 5 روايات هتاخدهم وتتبسط. قلت له لا يا عم افتح الله السلام عليكم ورحت ماشي. فكانت بقى الحدوته ان انا بدات في 2019 الناس سلفت فلوس من واحد صاحبي وعملت بقى الاستوديو وعملت الهاكس ده، وساعتها ما كانش استوديو يعني كانت حدوته كده يعني الستارت اب زي ما جبت بي سي كويس ساعتها كان شادد حيله. الكلام ده كان 24 يناير 2019. كنت عمال اجل الكليه، بدات بقى اللي هو ايه مشوار تاجيل التخرج ده علشان احط رجلي على اول الحمد لله يعني. واهي يعني الحمد لله مشيت يعني، ورجعت للواد فلوسه صديقي ده يعني. وده الفضل بعد ربنا سبحانه وتعالى ليه هو. لان شفت وقبل ابويا وامي السؤال ده قبل ابويا وامي. شفت ما تزعلش مني يا حاج، ما تحاولش يا حاج. ما بتفكرش يا حاج. لا ده كان هيدخل يكسر بس بقى بالله عليك. ده كان خلاص لا مش هنفتح. خناقات عائليه دي
انا جه انا على بهزر، استنى بس احسن واحد يخش يقول لي لا. شفتوا لما يحيى عزام نسي انه بيصور، فاهم؟ لا بيهزر والله يا جماعه بيهزر كمان أنا فين، بقى. والله بيهزر، انت آه. بتهزر. الحمد لله. لان انا شفت ناس كتير كانت سالك السؤال ده اصلا في الكومنتس، بتقول لك انت رجعت الولد فلوس ولا لا. انا شفت السؤال ده كتير في بس ده الكومنتس. كان زمان قوي. انا بقول لك لسبب ايه ده، انا بقول لك لسبب، لان انا دخلت اتفرج على الحلقه قبل بقى حلقه البودكاست دي ليه؟ عشان بقى اجهز حاجات خارج السياق. اللي هو ده بقى تفكير الناس اللي بتحب جوارديولا ده يا جماعه، الاهتمام بالتفاصيل. حلو انا عرفت ان انت الفيديو. بتهتم بالتفاصيل لما شفت الكتاب اللي جاي لك اهداء من جوارديولا. خدت بالك؟ كتاب بحبر مليان سري. ورق. مكتوب بحبر سري. خدت بالي. فكره محمد نصر والله العظيم فكرتي انا. ما انا خدت بالي من الموضوع ده. كنت عايز اسالك، انا كنت قبل الهوا اصلا بقول لك على موضوع اسماعيل مايو سمباده، وبقول لك اتمسك. زعلتني والله. والله العظيم بتكلم بجد. دخل عليه تهريب جمبري. كان بيهرب جمبري بقى بجد. ايوه كان بيهرب جمبري، وفي قعر المركب من تحت كان بيهرب الشغل بتاعه الحاجات التانية. ودلوقتي طب اتمسك بقى، هل بقى تفتكر هيرحلوه بقى مع التشابو بقى نفس الموضوع اللي هو بيسلموهم لسجون امريكا والكلام ده، ولا؟ والله هو تشابو اصلا هرب من السجن مرتين اظن. بس مسكوه تاني بيهرب بالانفاق والكلام ده. بس ما انت عارف بقى امريكا مش بلد الامن والامان يعني، احنا الحمد لله في حته تانية. اصل انا قلت اسالك انت على الموضوع ده لسبب انت بحب المخاضره. لا والله ابدا. لا يا عم والله ابدا. انا قلت اسالك بمناسبه ان اسماعيل مايو زمباده والله كان راجل جميل، اللي هو كان الاشخاص بيطلعنا الخطيرة، فوق فاهم؟ السحاب والله. لا يعني ما اصل عشان حكايه الاسطى بيحكي حكايات اللي هو مش عارف بدأ منين ومش عارف راح فين. ايوه، ما اسماعيل مايو زمباده ده اصلا من احفاد اللوسته يعني. اهو ما هو شفت بقى ان ده انا ده بجد من عياله يعني. ده اللي انا عشان كده بسالك علشان بابلو اسكوبار بيقول للوسته عبده يا عمي. ده بجد والله. عمه لازم بيقول له يا عمي. بص في اسطوره، بس هي مش اسطوره، هي حقيقه يعني. هي ما حدش عارف هي صح ولا لا. ماشي. عارف انت زي ايه؟ زي العنقاء والخل الوفي والغول والحاجات دي. ان 36% من سكان العالم من نسل جنكيز خان. حلو. اما البقيه فمن نسل اللوست عبده. ده بجد. دي هي هي بتقول كده. هي بتقال كده. ليه بقى؟ لان اللوسته راح الهند وراح الصين، فهو اللوسته لو راح هناك وعطس كل سنه وانت طيب هيخلص بس خلاص. ما بيهزرش. يعني. وانت عارف بقى الراجل برضو كان نذير نساء يعني، الستات بتموت فيه يعني. الايس كاب فاهم، مع السجاره اللي ايام ما كان لسه بيدخن، وتدخيله التيشيرت في البنطلون المشحم، يا نهار ازرق. بتحب اللوسته انت يعني؟ انا ده يعني لما ما كنتش بحبه كنت بتهزق، فلا. ابويا بيحب اللوست اكتر مني يعني. انا لسه قايل لك انا بحبك انت اكتر من اللوست على فكره. الله يخليك والله. بقولها لك تاني اهو. الله يخليك والله. بس انت بتحب اللوسته بجد؟ انا بحب. الاول ما كنتش بحبه خالص. ما اثرش عليك في حاجه في شخصيتك؟ ما هو اللوسته شخصيتي يعني. ما هو اللوسته الحته الزفره يعني. هو اللوسته ساعات بيقول كلام بجد يعني على لسان يحيى في شكل مواضيع غير مباشره. بمعنى ما انت لسه بتقول اللوسته هو الحته فهل معنى كده ان اللوسته ممكن يكون ساعات بيقول كلام غير مباشر بس ده في الوحش بتاع يحيى؟ لا خالص، ده اللوست احسن مني والله. بجد والله؟ والله راجل جدع يعني. يا عم في ناس بتخش بتكتب يعني انا راجل لا يا عم احنا جايين نتهزق يا اخوانا ولا ايه؟ والله ما تباصي عصير يا حديده لو سمحت عشان الجو حر بس. والله احدف برتقان بالجزر. احدف اخ ماشي. انا بتكلم والله ما اقصدش، انا اقصد ان اللوست انا راجل جدع في العموم. بص اللوست عمل كل حاجه غلط في حياته، حتى انه خان واحد صاحبه يعني. هو قفل اللعب بس ما هو راجل كبير في السن بقى، عمل كل حاجه غلط زمان، فبس يعني ربنا هداه الحمد لله. كبره في السن ده ممكن لا قدر الله. شفت كبره قبل كده اللوست ده؟ لا قدر الله. شفت كبره؟ لا قدر الله ممكن اللوسته في يوم من الايام ممكن يموت، صح؟ زي ما كل الناس بتموت. ده ممكن يحصل. ما هو دي بقى الفكره، ان اللوسته ما قال لك ان ايه، عارف انت في فيلم في فور فينديتا، فاهم؟ ريمبر قال لك ان بيهايند ذيس تيشيرت ليفربول مور ذان بلاد اند فليش، واخد بالك؟ اند بونز، وشعر صدر وجلد والكلام ده. لا في اكتر من كده، وعرق. لا فوق بقى غير الكلام ده كله فيه بقى دي غرزه. انت بتقول ده دي غرزه، دي اللي هو في اكتر من كده، في تحت التيشيرت ده في اكتر بكتير من مجرد انسان يعني. فاللوسته فكره والافكار اسبولت بروف مستر جعيدي. طب خب من الشفاطه. ماشي. يلا يا باشا خش يا باشا. مره انا الحوار ده مش عارف يعني، مش عارف انا فاكره صح ولا انا فاكره غلط، بس فاكر اليوم ما قعدنا مع بعض انا وانت وادهم. اليوم ده يعني انا قعدت معاك يعني قعدت معاك قبلها، بس كنا قاعدين كلنا بقى انا والشباب. ده حقيقة. اليوم ده انا فاكر، يا اما بقى اليوم بتاع الشباب ده انت كنت قلت ان انت اشتغلت زمان، انت بقى بجد يحيى اشتغلت زمان في صيدليه لو انا فاكر صح.
كان في حاجه، في موقف حصل، اه هل انا فاكره صح؟ لو بتاع الزغلول، ما انا حكيته في فيديو. بتاع المرهم، لا مش مرهم، كان سبراي. اسبراي، اه اللي هو اه ده يعني ده حقيقه. ما انا حكيته في فيديو. انا والله بتاكد لان حكيه انا في فاكر فيديو، ان حكيه انا في فيديو. انا بتاكد بس. ايوه لا انا حكيه في فيديو. ممكن الوضع يوصل لكده فعلا مجرد سبراي. يا معلم، ما انت مش هتفضي الازازه كلها. هو افضل الازازه كلها خلاص بقى يعني ما وقد كان. الدنمارك بقى. يا عم هشتم ابني بسبب الكل. فلا لا الدنيا صعبه يعني. بس نرجع تاني لمرجوعنا. فليه ما فتحتش مطعم يعني او الكلام ده كله؟ شفت دي حركه ما عملناش مع حد. لما بوديه ما برجعوش، برجع فاضي والله العظيم. والله العظيم عايز اقوم والله اسلم برجع عليك فاضي. وابوسك واحضنك والله. بس الجو حر. عشان الجو حر ومسافه ده حقيقي. لا بس تشكر. الله يخليك. فالمهم انا اصلا كنت بكتب من الاول، كتبت حاجه من الاول ورجعت اكملها في 2022 او 2021 يا ربي، بعد ما مضيت عقد الروايه. والجدير بالضحك ان نفس دار النشر اللي انا مضيت فيها هي الدار اللي ادتني بالايه، بالشبشب في الاول. واو. رديت القلم من ما الاخر. حبيتش احكي دي يعني. رديت القلم من الاخر. بس هو دلوقتي الراجل باع الدار، فيعني اتكلم عنها براحتي. فمضيت عقد الروايه. والكتب ما بتكسبش، لكن الكتابه ممكن تكون بتكسب. هي دي الفكره. يعني مين اللي بيكسب من الكتابه؟ هي دار النشر. وبتكسب من ايه؟ من معرض الكتاب بس. يعني ممكن بجد يكون دار النشر طلع لها في الكتاب الواحد 3 جنيه و5 جنيه وحاجات كده. ده دلوقتي لما الاسعار بقت غاليه. لما بقى الروايه اللي هي ال 200 صفحه بتتباع ب 150 جنيه، اللي هو كانت بتتباع ب 30 جنيه. هو في اصلا فروق بقى ما بين الروايه ومش عارف والكتاب والكلام ده. انا معلش انا اسف ان انا بسال بس ما ايوه، ما انت جايب كتاب جوارديولا. ما انت فاهم. اكيد قريته كله والله. خدت بالي ورقه. فبتكلم ما فوتش ورقه صح؟ ولا ورقه والله. بس انا مستغرب ان انا لما فريت فيه حسيت ان الكلام شبه بعضه. ما بقول لك مكتوب يعني مفيش كل ورقه تحسها شبه الثانيه شويه. لسبب، اصل هو الفكر واحد، اللي هو تكذبول بزبول. فمش هنخرج بره النمط ده. ما تيجي ركب رمزي القطار ودرج تو ايوه بالظبط هو الكلام ده. بس انا بقى كان في حاجه اصلا بسالك عليها، انت خدتني منها غرزه رجعتني للاولانيه، وانا افتكرت وانت بتتكلم ان انا اسالك على الحاجه التانية، ان انت يعني ترجعنا بقى دي نسيت. ودي شطاره منك ان انا نسيت. ماشي الحمد لله. والله العظيم بجد دي شطاره منك ان انا نسيت. الحمد لله. ودي حاجه انا احترمك ما عليها. ده ميسي فكرني بقى. ده ميسي بقى. تحب ميسي يا اسطى؟ بتحب ميسي يا يحيى؟ انا اسف لان انا بوظنا الدنيا غلط. مش بوظنا الدنيا، اصل انا عارف انت اللي هو انت اول ما عملت كده شفتك لوسطى سنه. فاللي هو لا ميسي ده اي نعم هو تحسه كانسان كريه جدا، بس انا بحب فيه ان هو لعيب شارع. يعني انا بحب ميسي جدا. مش هسألك السؤال بقى التافه اللي هو ميسي ولا رونالدو. لا بص رونالدو ممكن يكون كمثال للنجاح مثال عظيم جدا ومثال للشغف والكلام ده كله. ففي مقارنه ميسي ورونالدو اي حد بيفضل رونالدو بيفضله للاسباب اللي مالهاش علاقه بالكوره. يقول لك بيثبت نفسه في اي مكان بيروحه. بدأ من الصفر. بتتكلم عن بيزنس مان. فاهم يعني؟ ده بتتكلم عن ايه؟ كانك بتتكلم عن ايه؟ عن رحله صعود محمد رمضان مثلا. واخد بالك؟ كان بجد والله اللي هو ايه، هو شاطر جدا وجامد جدا وكل حاجه، بس انت ممكن تكون بتكرهه عشان حته الماينس 1 دي. فاهم قصدي؟ الحركه هو ممكن يكون كده، لكن هو جامد طبعا جامد. بقول كده. بس هو في حته يعني ممكن نتكلم فيه ايه، هو كمثال انسان هو ناجح جدا بالمعطيات الجديده بتاعت دلوقتي، اللي هو صلاح ابو المجد والناس اللي هو بتلف لك النجاح في ازازه ويقول لك انت ازاي مش ناجح، بتشتغل ازاي. هو كده اللي هو فعليا ممكن يكون بيتمرن 48 ساعه في اليومين. واخد بالك يعني؟ تسمح لي اخد رايك في حد بما انك قلت اسمه؟ محمد رمضان. لا صلاح ابو المجد. ماله؟ اصل انت قلت بيلف لك النجاح في ازازه. على فكره انا ده على فكره ده مش محضر له والله، بس بما انك قلت اسمه فانا عايز اخد رايك انت فيه. عايز ننزعها مش هنزعها. ماشي. ايه رايك فيه في صلاح ابو المجد؟ هو كانسان انا ما اعرفوش، بس خلينا نتكلم عن صلاح ابو المجد كفكره. برافو عليك. ما اكيد رونالدو بيبقى كويس وبيحضن عياله صح. انا لما اجي مثلا متضايق من رونالدو او ميسي، لا ميسي مستحيل يكون بيحضن عياله بصراحه. يعني مش عارف، بحس ان ميسي لو ابنه دخل عليه يطلع بره. ده بالعكس هو فاميليار جدا. ما انا فاهم، بس انا بحسه متخلف عقليا. لا ده هو فاميليار كوكسال بابا قوي. فاهم؟ هو كده متخلف عقليا، بس هو لا انا بحس ميسي بجد يعني. فاهم؟ هو ميسي عنده حاجه. يقال ان عنده مشاكل في التريبيلي بس. انا بس هو ابن الذين ما يعني ما هنعمل. لما نرجع بقى لايه الكيونت، فانت فاهم يعني. لا مشروع صلاح ابو المجد ده الفكره في ان هو استنساخ رديء مش كانسان. هو كانسان اكيد هو انسان جميل يعني، انا مش هناسبه يعني. بتتكلم على الفكره. بتكلم على فكره اللي هو
ان انت تبيع الوهم قوي قوي. عارف انت زي ايه؟ عارف انت لما تيجي تفتح النت يقول لك ازاي المليونيرات بيبقوا اغنياء؟ ازاي تبقى غني؟ انت هتجيب $100,000 وهتخش تشوف الاس ام بي 500 المعدل العائد بتاعها بيكون كام، فهتلاقي ان العائد بتاعها في اخر مش 30 سنه كان 7.5% ولا كان 7 بس في المية. فلو حطيت الفلوس وبالكومباوند انترست، لا خد بالك ده موضوع خطير جدا. لو سبت $100,000 جوه ل 30 سنه بالكومباوند انترست هتلاقي نفسك وانت عندك 80 سنه بقيت مليونير يا اسطى بجد. ايوه انا هجيب بقى $100,000 منين؟ واخد بالك؟ طيب ولو جبت $100,000 هحطهم في البنك ومش هتعيش على فوائد، خد بالك انا بتكلم عليهم بتوع بره، انا كده كده ماليش في حوار البنوك يعني. ليه وش يعني انا بستحرمها طبعا يعني. طبيعي طبعا يعني عشان طبيعي جدا. البتاع ده ايه حلال صح؟ حلال والله تبعنا العظيم، صح؟ والله حلال بتاع ماشي. جهينة. انت ما فتحتوش وحطيت فيه حاجه؟ لا والله ابدا. طيب ماشي. ده اسمه ده، انا اللي حط بتاع اللي هي بتاعت اللي هي الثقه السحريه، عارفها لزقه النمر بس اللي بتبقى في اداها للدكتور. انا مش هينفع اقول دكتور مين اللي قاعد معانا عشان طبعا انت فاهم ايوه بس هو اللي مديها لي، تسلم ايدك. هي انا انا عارف اللزقه الطبيه بس خلاص مش هتكلم اكتر من كده. بس كده تمام. المهم يعني كمل. فلا انا بحتقر جدا جدا النموذج اللي هو يعيش على تعاستك، نموذج التنميه البشريه اللي هو يعيش على تعاستك، اللي هو بمعنى ايه؟ مصاص الدماء. مصاص الدماء اللي هو طول ما انت نفسيا محطم. انا ليه عندي مشكله مع التنميه البشريه؟ لان تخيل انت لو انت بتنزل كل اسبوعين 3 تقريبا نفس الفيديو بس مغير العنوان، نفس المتن بس انت فاهم اللي هو الجمله مثلا انت مغير بس ترتيب الكلمات. عن مثلا خلينا ناخد اكتر فيديو ممكن يكون بيتكرر في الحاجات اللي زي كده، ازاي تعمل جدول. انا لو عندي 30 سنه وداخل اتفرج على فيديو ازاي تنظم حياتك يبقى انا بطص على طول. وان انا ادخل اتفرج على نفس الفيديو، هو اصل هو بيديك جرعه، ما انا كنت هناك يعني، ما انا جاي من الحته دي يعني. اي حد كان بيبص لنفسه في مرايه من عدسه، هي انهي اللي بتكبر وانهي اللي بتصغر؟ في واحده بتكبر اللي هي بتبقى بتاعت الحمامات دي، بتاعت اللي بتبقى موجوده في الجنب اللي هو تعمل كده تلاقي، في اللي بتصغر. فاي حد هيبص لنفسه في مرايه مشوهه هيلاقي نفسه وضيع جدا وكريه جدا. الفكره في ان الشخص ده اللي هو او النموذج بتاع التنميه البشريه وتطوير الذات من الناحيه الماديه فقط، وان الحياه عباره عن ان انت تجري في فلوس وخلاص، واصحاب ايه اللي تقعد معاهم على القهوه بس انت ما تقوم تنزل تشتغل. لا يا عم هقعد على القهوه يعني، بس هقعد على القهوه على الاقل يوم يا اخي في الاسبوع والكلام ده كله. لا ارمي واقطع علاقتك مش عارف بالناس والفهم والحاجات اللي بتطلع والكلام ده كله. لا ده نموذج مرايه هو موجود علشان انت تشوف نفسك قليل جدا وضئيل حقير جدا والكلام ده كله. فتلاقيه حتى لما بيجي بيستضيف حد النوعيه دي من النوعيه، لما مثلا اللي هو لو قرر يفتح بودكاست مثلا هتلاقيه بيستضيف امثله ناجحه بس، ويطلع يكلمك عن الجزء الحلو بس اللي هو ولا، وكلها لازم تبقى قصه بمنتهى المنطقيه وبتاع. طب عمرك ما هتلاقي واحد مثلا في بودكاست بيتكلم يقول لك والله انا ورثت 10 مليون جنيه من الحاج كتر الف خيره والحمد لله يحسب لي ان انا ما ضيعتهمش، وده بجد يحسب له. بالظبط. ما ممكن يكون كان راح جاب بيهم لبان او كتب لجوارديولا. ماشي واخد بالك يا حبيبي؟ ماشي. انا بدعمك يا جوارديولا، استمر يا حبيبي. لحسن ان محبي جوارديولا انت مالك بجوارديولا يا نجم؟ احنا بنتلكك عشان نمسك لبعض اصلا. البيب. ماشي. فالمهم انا كنت بقول ايه على موضوع كنا بنكمل اللي هو لو فكله لازم يتكلم اللي هو انا كنت ببيع مش عارف ايه في الشارع، وكنت مش عارف ايه، وكنت بمشي بال 18 كيلو يوميا علشان اروح الكليه. يا معلم احنا عارفين ان انت يعني ربنا رزقك وانت من عيله كويسه، او انت بتبيع اثار يعني فاهم، طلعت معاك بهبه اثار يعني اللي هي تبقى ماشيه كده وتطلع كده دي، او انت نصبت. ما هو في دول النصب فيها عادي مش حرام يعني، او يعني فاهم مش صباح الفل فاهم يعني عادي. انا اغتنيت بالكريبتو يعني بالظبط يعني فاهم قصدي، بالنصب بالسرقه. ما الكريبتو ده سرقه يعني. هيجي واحد بيقول لك ايه لا هو الكريبتو سرقه والان اف تي سرقه والكلام ده كله سرقه. شكلك اتظبطت كيونت لا خالص. لا اتظبطت برزنتيشنز يا نهار ازرق. كان ليا واحد من اصدقائي بتاع شاورما. كان ليا واحد عندهم شاورما في الدنمارك. ما اكيد طبعا عشان خاطر هناك في حبايبنا كتير. الشاورما هناك شاورما الدنماركي لا شاورما لبناني، المطاعم اللبناني والسوري ما هناك موجودين حبايبنا، بيعملوا شويه شاورما يحيى سلطه الحمص. ما تاخدنيش للسكه دي والله، كنت ناوي النهارده اجيب عشاء بس انت اللي عملت فيا. معلش حقك عليا والله العظيم مسلخ. هتعوض والله العظيم مسلخ. والله العظيم مصدق. كنت بقول لك على موضوع كيونت كيونت، وبقول لك انت اتفحت برزنتيشنز. ما طبعا
كام بس واحد؟ انا كنت شخص وحش زمان في الحاجات دي يعني. كنت بخليهم يسلفوني الفلوس اللي اخش بيها. هم اللي يسلفوك؟ ما انت جامد جدا. انا عرضت الموضوع ده وكلهم قالوا لي بقى لا لازم انت كل العيال بتاعت كيو نت دلوقتي شغالين ريل استيت ايجنتس كلهم بلا استثناء. يعني اللي خدوه بالقوي، يعني اللي خدوا على وشهم قوي دلوقتي شغال يقول لك ايه، بقول لك ايه، انا عمرو دياب لسه مشتري 4 عماير في هاسيندا ريد، فاهم يعني من اللا شيء كده. بقول لك ايه، سعد الصغير واخد هنا، سعد الصغير واخد هنا، اما ياخد هنا وهنا اهم حاجه. فاهم، وانا واخد كده، فاهم. والريل استيت ايجنت دي انا اشتغلتها قبل كده لمده حوالي شهر. بس يا معلم هي نفس الكونسبت بتاع التلبيسه، هي دي الفكره. انت نفس الكونسبت بتاع الكيونت. وما هي كانت شركات كتير قوي، كيونت، وي كاش، ولا وي كاش ده اللي هو خلاص بقى، فاهم، اللي هو عادي بتاعت وي دلوقتي، بس قبل ما وي يبقى اسمها وي. مش عارف ايه، يقول لك احنا تسويق شبكي بس اجهزه طبيه، احنا تسويق شبكي بس رحلات حج وعمره. حتى في دي يعني. قابلت ناس ايامها بقى بالسلسله، اللي هو يقول لك السلسله دي لا بتخليني كنت في قوي اسوان، جدا. فهم عندهم ما بيعملوش الحاجات دي يعني الراجل يلبس سلسله في اسوان دي مصيبه سوداء. انا اشتغلات بالكلام يقول لك السلسله دي بتقويني. فيها قوه روحيه بالظبط، بتاخد لما يكون النيجاتيف عندك انرجي. اراده تطلع. ويقول لك دوس مش عارف على ايدي كده مش هيحصل لها حاجه، طب استنى البس السلسله زي فيلم فريد شوقي لو تفتكروا، اللي هو مش فاكر كان اسمه يقول ايه. لك البس السلسله اتك على ايدي بقى كده، اتك كده، فاهم، بيو. انا يعني مش فاهم انتوا بتشتغلوني بحاول اجيب للدرجه دي؟ فاميلي فريندلي يعني، فاهم. بتشتغلوني للدرجه دي؟ ايوه، واللي يقول لك الباور بالانس اللي هنا مثلا يقول لك خد بالك مش عارف ايه. لكن بقى عندك يوني واي دي بقى اللي انا اتسحلت معاها بقى شويه ونصبت على الراجل اللي كان عايز يعمل معايا، نصبت عليه في رقم محترم. نصبت ايام ما عليه؟ كانت ال20,000 جنيه تقعدك تديك دي يوز وتأجر فورد ماستنج لمدة يوم مثلا. ايام ما كانت تعمل كده، الكلام ده 2014 2015. حكيتها في فيديو عندي برضو على التسويق الشبكي. طب سيبك من اللي انت حكيته، صدق حلمك وطارد شغفك وبتاع والكلام ده. سيبك من اللي انت حكيته. عايز اسالك، اقول لك ايه اكتر رساله استفزتك، اللي هو استفزاز لدرجه ان انت رديت عليها، اللي هو حاجه جت في الاذرز مستفزه، مش شتيمه، لان انا واحد من الناس جالي شتايم بعرض شعر راسي على حاجات انا مش مصدق ان انا اتشتمت عليها مثلا. صح، ماشي. اللي هو انا مش مصدق، مش فاهم؟ اكتر تشبيه ممكن تقوله بس. لا والله العظيم يعني ما بفهمش في التشبيه، عارف انت اللي هو انا عفوي، فاللي هو والله العظيم بعد شعر دقنك مثلا، ماشي. اللي هو وانا قلت على شعر راسي يعني 15 رساله والله ما خدت بالي. حلو ماشي، اعتبرهم كده. انا اسف والله يا عم والله العظيم خلاص، ما انت قلت. والله انا مش متنمر، والله والله العظيم انا بحب زيزو، والله انا بحب زيزو، ما انت قلت، والله العظيم بحبه والله انا بحبك، الله يخليك، رب بس يعني ماشي براحتك انا اسف والله. لا يا عم قص، ما خلاص، ما انت اللي حصل. انا اسف. انا كنت عايز اقول لك، كنت بقول لك دي انا قلتها قبل كده لعبد العاطي من باب الهزار يعني. انت بتقول لي ابو عادي حبيبك كده ده كان عامل فيديو. لا ابو عاطي مش للدرجه كان عمل فيديو موتني بتاع الساحل ومراسي، وهو بيتكلم على مراسي وان هو نازل المايه. انا يعني نادر لما اضحك من اسفاف، انا اسف. بس ده ضحكني، اللي هو شفت حلقه قدامي انا عشتها شويه، يلا احنا شبه بعض، يلا ننزل نركب الطفطف ونرجع مكان ما احنا جايين، احنا اللي جابنا هنا. المهم، رساله مستفزه، استفزاز، استفزك، اللي هو رديت عليه، عملت اكسبت وقمت ردد، اللي هو بيقول حاجه استفزك. يعني لما حد يكون باعت لي عامل لي منشن مثلا في سكرو المضروبه مثلا. يعني سكرو كلعبه هي حاليا الحمد لله يعني راحت في حته كويسه ما شاء الله، بس بتتضرب بالقوي يعني. بتعمل يعني منها نسخ فيك؟ نسخ مزيفه واللي يزود الف في الاول واللي يزود لام في الاخر وبتاع والكلام ده كله. فيجي واحد بقى مشتري المضروبه دي ويعمل لي منشن في ستوري، هو ما يعرفش، وهو بالنسبه له هو بيحبني وبيدعمني وبتاع، بس يعني انت يا معلم انت بس الحمد لله. دي من اكتر حاجات بتستفزني، لكن رساله تستفزني. طب رساله غريبه، في رساله، في ريبلاي على ستوري كان مستفز جدا، بس لو مش عايز تقوله ما تقولوش عادي. لا هو مش اهانه، بس هو دمها تقيل قوي يعني. انا حتى لما هقولها، هو لو قاعد بيتفرج، ان هو واضح ان هو فان وبيحبني جدا. ما بحبش اقول كلمه فان دي، الجو حر. بس يعني انت هو هيريليت يعني. فهو شخص جميل، بس هو طلعت منه مش بعفويه، بس بغتاتة قوي. كان غشيم يعني. يخرب عقلك يد، مش كده، مش حلو. وانزل بقى ستوري وانا رجلي متجبسه، الناس اللي حاطين عينيها بقى، فاهم، مش
الحسد موجود وكل حاجه يعني، بس الحسد كمشاعر هو يعني فاهم، لكن مش لدرجه ان واحد يقول لي انت ايه انت. كانت دمها تقيل بصراحه، كانت رساله سيئه يعني. طب بمناسبه الناس اللي بتصور وبتقول الناس اللي حاطين عينيها فيا اللي هو بتعمل كده؟ لا انا بقى ما بعملش، انا بقعد استغرب زيك اللي هو يا رب هو مصور نفسه ليه في الرعايه سيلفي وبيقول يا رب اشفيني، يعني يا رب اشفيك يا عم، يا رب واشفي كل مريض يا رب، بس مش فاهمها فاهم. بيحصل لي ايرور اللي هو بقف يعني مثلا اللي اعرفه ايه، انا يا جماعه مثلا دلوقتي مثلا تعبان ادعوا لي ربنا يشفيني لعل وعسى يكون دعاء حد فيكم مستجاب، مثلا هكتبها اللهم حتى. امين. هكتبها اللي طب هو بالمناسبه دي يا جماعه، انا ايه يعني، انا بناشد تيتو بعد اذنك يا تيتو، ارجع الصالون، انا عايز احلق. انا بدعمك وكل حاجه، وانا والله عايز احلق، وانا ما اقدرش اغير الحلاق، انا ما اقدرش اغير الحلاق، برنس، لان انا كانت لسه على لساني، كنت لسه هبدا اوفر. ما اقدرش اغير الحلاق تعرف انك عندي صالون حلاقه والله. وقفلته؟ ممكن افهم ليه، انا فاهم. انت شايف يعني ما الناس كل ما تيجي انا اسف والله. والله عارف زي لما تروح للدكتور عنده الايدز فاهم. طب انت كنت عايز اقول لك ايه طب الرساله المستفزه وعملنا لها سكيب. بعضة الملاريا لما تيجي تلدغ واحد عنده الايدز يعني ما علينا. ده افيه مسروق يا رجاله من جيمي كار تقريبا. جيمي ما اعرفوش، جيمي كار واحد بريطاني كده بيضحك. موجود في اي حد في الناس اللي وراك دي؟ لا هو يعني ستاند اب كوميديان، ما اظنش ان هو بيقدم عظمه يعني زي الناس دي. لا ده فيها 2 كوميديانات عظماء جدا ماشي اللي موجودين في البوستر اللي فوق. على فكره كابتن رضا عبد العال، انا مش عارف انت ممكن تكون قابلته قبل كده ولا لا. انا ومش عارف انت يعني ممكن يكون بالنسبه لك دمه خفيف ولا لا أو انا نفسي رضا عبد العال واللوست عبده يبقوا قاعدين بياكلوا كفته اقسم بالله وبيتكلموا في الكوره. انا ادفع فلوس علشان اتفرج على حاجه زي دي. ده واحد من احلام حياتي. انا اقسم بالله ان انا ادفع فلوس عشان اتفرج على حاجه في حاجتين نفسي اعملهم، فيديو مع انعام سالوسة، والله لازم بتكلم جد، اللوست عبده وانعام سالوسة وهما بيتكلموا على الجيل الجديد بقى والعيال الصغيره بتاعت اليومين دول وبتاع، واشمع يا ابن اللي مش عارف فاهم ده كده. وفيديو تاني اللوست عبده وهو بص اي حاجه تراشي هتلاقي اللوست عبده داخل فيها عادي، واللوست عبده هو قاعد مع رضا عبد العال بيتكلموا بقى على اللعيب اللي عامل لي مش عارف ايه وعضلاته وبتاع ومش عارف ايه يا نهار ازرق. انا بقول لك الكلام ده لسبب انا قعدت معاه قعدتين اللي هم اوف كادر مفيش كاميرا. اقسم بالله يا يحيى لو اللوست قعد فعلا مع كابتن رضا انا هدفع فلوس اعملها بسبسكريبشن. لا مش الدرجات والله انا هدفع فلوس لان انا عارف ايه اللي هيطلع، يعني هيطلع حاجات مش هتخطر على بال حد فاهم اللي هو نو واي. ده حقيقة انا متاكد من ده مليون في المية. لا انا متخيله اكتر طبعا الفنانه انعام سالوسة يعني. يا نهار ازرق تخيلت اللوست وانعام سالوسة قاعدين بيتكلموا على العيال الصغيره بتاعت اليومين دول. ليه واحد صاحبي اقول لك على حاجه بس حاول تفهمها، بيقلد شخصيه مشهوره، ليه واحد صاحبي معروف بيقلد شخصيه مشهوره ماشي، كان نفسه يعمل فيديو ولا زال نفسه يعمل فيديو عن الشخصيه دي لو مات. تخيلها، وتخيل انا بتكلم عن مين لان مش هينفع اقول. مفهوم. وتخيل لو عمل الشخصيه دي بعد ما مات، عايز يطلع من التربه وينظف ويقول في البدايه الله يرحمني ويبقاش بالطوبه اللي تحت وكلام بقى انا مش هينفع اقول. انت بتتكلم جد حاجات كده؟ لا حاجه من لا انا اقصد الشخصيه هي طنط نعمة الله هي الشخصيه دي؟ لا اللي ما بيموتش ربنا يديله الصحه. طنط نعمة الله مين؟ تقريبا احنا على نفس التراك. ريمون منير عمره ما ضحكني. تقريبا احنا على نفس التراك والله اعلى واعلم يعني. طب بما اننا دخلنا في سكه كان فنان انعام سالوسة، مش ناوي تمثل انت؟ والله يعني عايز الحق ولا ابن عمه؟ ابن عمه طبعا. عايز ابن عمه. لا يعني بص الاجابه بتاع الجامده والله يعني بيتعرض عليا لكن الورق يا فنان فاهم لا مؤاخذه ايه ده ولا يهمك اندمجت يا باشا انا اسف ولا يهمك عادي عادي. بس يعني والله نفسي بس ما حدش كلمني يعني فقشطه. بس لو جات لك تمثل لما حد يجي يكلمني بس ما اطلعش يعني ما اطلعش باللوست عبده فاهم. لا انا بكلم يحيى، انا ما بكلمش الاسطى دلوقتي. ما هو بص ممكن يكون مش باين على ان انا بعرف امثل. هي دي الفكره. عادي ممكن عادي ده يوتيوبر وبتاع والكلام ده كله بس حلو. بص انا احب دايما الناس تفضل شايفاني اقل من حجم. لا بس لان انا دايما شايف نفسي اقل من حجم. ليه؟ عشان ما اشوفش نفسي. لان انا لما بشوف نفسي ببقى لما جالك جنون العظمه ده ببقى حاجه كريهه جدا ما تقلعهاش من رجلك. هو الموضوع ده بجد هو ايه؟ ان الواحد يجي له حاجه اسمها جنون عظمه فعلا يحس انه يا معلم. شفت بقى انت بتقول لي ايه دلوقتي على اللي بيصور صوره وهو في المستشفى او يصور الاكسدام بتاع الكروز 2010 اللي هي مكنه الاوبل استرا فاهم قبل ما تنزل بعد 2014 معدل بالمكنه المكنه الثانيه المكنه القديمه اللي هي زباله برضه. الكروز دي زباله جدا يعني. يبقى دايما مهبطها ومجنط ومفيم الازاز
وبتاع وحاجه يعني وبتاع حاجه زباله يعني. بس انا بدعمك يا حبيب قلبي بجد، استمر وخد المطب في ساعه الا تلت وطلع ميتين اهالينا براحتك عادي براحتك. واللي بيجيب 27 ويظبطها وتبقى سامع صوت لا مخيف. ده انا بعشقه، بس ما اللي بيعمل ده انا بيجيش. بحترمه بجد. ليه يا معلم؟ انا هشتغل بالمتاح زي اللي بيعمل قناه يوتيوب بكاميرا موبايل عادي. بس انا بيبقى عندي مشكله معاهم ساعتها، بعدها بيطلبوا فيها 100,000 جنيه و150,000 ايوه جنيه. هو صرف عليها يا عم. يوتيوب 20. ما انا فاهم، هو مش هيبيعها، هو مش هين عليه يبيعها، والله بكلمك بجد. هو لا. بيحبها يا عم. انا شفت واحد والله العظيم 3 مركب، عارف انت الموتور بتاع اللي هو بالطول ده، معدل 127 مخليها دفع خلفي. ايه؟ والله العظيم. ما هو لغى الكنبه اللي ورا، ما هو مفيش كنبه ورا بقى، لغاها، مكبر الكرسي بتاعه قوي ومخلي الكنبه اللي ورا دي كلها موتور. عربيه دي لونها ابيض ولا ما عربيه دي لونها ابيض. لا لونها احمر، اصل وحاطط لوجوهات شياطين وبتاع ومش عارف حاجه وجامده. وبيبقى حاطط ساوند سيستم وبتاع ومركب اللي هو بتاع، فاكر انت زمان يقول لك الديفل الشكمان اللي هو تك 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 وتلاقي العربيه في الاخر اقصى سرعه 80. مفيش. ايوه مفيش حاجه. ايوه بتتسارع من 0 ل 80 في 80 ساعه بتوصل اسكندريه وتكون وصلت للتسارع بتاعها. انا فاهم، بس هي الفكره في ايه يا عم؟ هو بيحب عربيته ما يدلعها يا عم. يعني نعم هيقرفنا ربنا يسامحه، بس يعني بيتبسط يا عم بالمتاح، فاهم؟ المهم نرجع بس في حته الجنون العظمه ده، اللي هو انا جامد قوي لدرجه ان الناس مركزه في حياتي، فانا رحت حكيت في اكسدام حد وانا بركب. هو ده بجد؟ في ناس شايفه كده، في ناس شايفه كده، ولازم تكون متفاهم ده ومتقبل ده، ان هو عنده سايكولوجيكال ايشيو يعني. مش سايكولوجيكال ايشو خالص، هو شايف نفسه شخص مهم فعلا. وبجد هقول لك بقى على حاجه، احنا عددنا كتير قوي، فاكيد يا زيزو في 13 واحد عايزين يشوفوك بتتهرس تحت صح. فاهم سفنجة. طبعا صح، بدون سبب. بدون سبب مفيش حاجه يا عم. بقول لك ايه، انا في كم من الناس كنت بمجرد ما اشوفها بقول لك ايه، يعني حديده دي انا بحاول اعدل نفسي. حديده بيقول لي اللي عايز ياخد حسنات يعدي من قدامك وانت متضايق. قلت له لا يعدي من قدامي خلاص. يعني لا اللي هو ايه يلا وشك شعرك ده. انا بقيت نسخه من ابويا يعني. عشان كده بقول لك عايز اعمل فيديو، لا مؤاخذه يا حاج انا اسف يعني، اللي هو مش عاجبني الجيل الجديد. والجيل الجديد ده الجيل الجديد ايه يعني؟ وانا ليه ما حاسس نفسي ان انا خلاص بقى بقيت عارف انت شاهين لما يجي يتكلم عن الرابرز الصغيرين، ما احنا كنا زمان فاهم؟ كل الدعم يا شاهين انا بحبك فشخ. فلما يجي يتكلم عن الرابرز الجداد هو حاسس ان هو كبر فجاه، فاهم؟ عارف انت فانت حاسس انك كبرت فجاه، بس هو مش فجاه ولا حاجه يا معلم، ما انت 30 سنه يعني، فانت فاهم بقى خلاص، فانت زهقت، فابو الشعريتين ابيضوا وبتاع حاجه كده يعني. انا ما بيضوش لسه. ما ده حقيقي يعني مع اني كسرت بس لسه ما بيض. واخد بالي. ركبت له كان الافيه اللي هو قريت شعر الراس. ما جبتش ما انت اللي قلتها. تعرف ان انا كنت انت شفتني وانا مربيه مش مربي الحته دي شويه غزل البنات. لو انت احسنت تربيته يعني اشهد لك بده. والله الناس بتخش تكتب لي بتقول لي عايزين نفهم هو ايه ده. انا ده احلى سؤال بتساله، فاهم؟ اللي هو ايه اللي انت عامله ده؟ يعني هل دي موضه جديده مثلا انت عاملها؟ فانا بقيت ببص لنفسي في المرايه، يا رب هو انا للدرجه دي باين ان انا في الشعر؟ دي قصه كاسترانو دي الجديده دي. ماسكرانو؟ كاسترانو. مين كاسترانو؟ كاسترانو انت ما شفتش؟ لا ما اعرفش مين كاسترانو. كان في صوره مركبين صوره كريستيانو رونالدو دي مرات كاسترانو ها 2009 لما كان كريستيانو رونالدو فاهم ساعتها لسه فيمس ايام بقى موضه الفمايصه وعتره والحاجات دي، فاظن قبل عتره كمان بشويه. دي مرات كاسترانو ها كومنتات يا لهوي بيئه فكان من ساعتها انا معتبره كاسترانو. كاسترانو من الناس اللي عندها جنون عظمه؟ لا كاسترانو من الناس اللي بص شفت نموذج محمد رمضان، ان هو شخص كان بيتداس عليه ومش مسموح لك ان انت تبقى حاجه، وبقى حاجه غصب عن الكل. هو ده، فهو بقى حاجه غصب عن الكل، فانا مش هسيب الحاجه دي تفلت من ايدي، فانا لازم ابقى حاجه في كل حته. هقول لك انت راجل اب، انت قاعد في تمرين واخد بالك وايه بتتفرج على ابنك وهو قاعد بيلعب في التمرين كده مع العيال، انت بالنسبه لك صارف ومكلف ان الواد يروح ويلعب ويكسب والكلام ده كله، بس انت متضايق جدا ان الواد لبس كوبري او اتشمس. انت غصب عنك هتاخد طول الطريق وانت راجع وانت سايق. كنت بسمعها في بودكاست لؤي فوزي وطلعت بتحصل بجد. انا كنت فاكر بتتقال من باب الافيه الابهات اللي هم بيهينوا شر. كنت فاكر ان ابويا بس لا مؤاخذه يا حاج. مؤاخذه يا حاج. كنت فاكر ان اللي فاهم يعني
لا اللي هو بس انت النهارده لبست خروقه بنت مين، ايه اللي ايه يعني انت النهارده الولا فلان ده روقك، انت ايه ما كنتش نايم كويس؟ يلا يلا مش مشكله، كده كده احنا فوتنا الشغل، لا لا عادي عادي، يوم شغل راح عادي عادي قوي عادي. طب تعالى تعالى روح بقى استحمى، اغسل قرفك ده، اغسل فشلك واغسل وما تنساش اخيط لك الشورت، اخيط لك الشورت ابو 1500 1600 جنيه اللي احنا جايبينه، اللي مش عارف الشنكار كويس، نعرضه شويه عشان ما تتخرمش، واخد بقى عارف انت بقى الحركات دي، تقطيم. تقطيم ابن لذينه بحب ابن لذينه. فواضح بقى فاهم، هو دي بقى هي دي عقليه الانسان، اللي هو انا ما ينفعش اخسر. العقليه دي حلوه وجميله طول ما هي ماشيه كويس، بمجرد ما بتمشي وحش يا معلم، ومجرد ما بتقع منك بتبقى شكلك صعب جدا، بيبقى شكلك يزعل ويخلي اللي بيحبك يزعل قوي. ما تنفخش علينا لا يا اسطى، ما خلاص شفت، انا عشان بشجع ليفربول من زمان، جيرارد اخر موسمين ما خلاص يا اسطى، لاجل خاطر النبي لا اله الا الله يعني، بس يعني بالله عليك ما خلاص فاهم. مشجعين روما ما يقدروش يقولوا كده لتوتي، لان توتي بصراحه يعني ضحى بالغالي والنفيس، وهم اصلا يعني عددهم مش كتير قوي يعني، واغلبهم كبار سن، لان هم ايه لحقوا روما في اواخر التسعينات واوائل الالفينات لما كان روما فيها رمق وبتاع وحاجات كده. رومانيستاس. مونتيلا بقى فاهم ولا شغل لا شغل عالي. ما علينا. فالمهم فكره انه حته جنون العظمه ده بيجي من حته ان انت مش قادر تتقبل فكره الخساره، ده في كله مش قادر تتقبل فكره الخساره، وكان عندك بعض المؤشرات اللي وصلت لده. هدي لك مثال تاني، الريل استيت. انا اشتغلت ريل استيت حوالي شهر وشويه، في اول اسبوعين كان في واد معانا باع بيعه الكوميشن بتاعته جت 50,000 جنيه. ما شاء الله. الكلام ده سنه كام؟ في 2015 لا 2016. جاب عربيه خلاص. ده ساعتها لو 50,000 جنيه ده جاب جيلي زيرو، جاب عربيه امجراند 7 مانيوال اول فئه، او لوجان مانيوال اول فئه برضه. لو زود ولا لو زود وحط 150,000 يجيب سي 180 مستعمل. دلوقتي 50,000 جنيه بجد ما تجيبلكش العربيه ال 127 اللي الواد معدلها. ده بجد ده بجد ما تجيبش 127. انا كده كده انت فاهم، انا انت راجل بتاع موتوسيكلات بقى فاهم، طير في الزحمه والله العظيم نفسي اخدك رايدايه. لا يمكن والله لا يمكن بعد كلمه نفسي اخدك دي والله لا يمكن والله ما هتندم. لا يمكن ما علينا. بس المهم كمل. فبيقول انا كنت بقول فباع بيعها ب 50,000 جنيه. هو تخيل ان ايه ده في اول شهر ليه، انا كده في الشهر هجي لي 50,000 جنيه. واول ما عمل كده بقى الشركه كلها شويه عارف انت اللي هو ايه، اللي هو عارف انت اللي هو شفت دلع مبابي في باريس، هو بقى مبابي في باريس. اذا انت بتعدي عادي كده جنب فلان ان يقولوا لي مكتبي سعاده الباشا كتفك امصه فاهم، الناس بقت ماشيه تبوس فيه الدرجه دي والله. دي بقى دلوقتي تعادل كام لو انت عملت بيعه خدت عليها 6-7 مليون جنيه، لان انا اعرف حد عمل بيعه خد عليها بسم الله ما شاء الله 5-6 مليون جنيه وسي ال 200. باع فيلتين كويسين قوي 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 برقم كويس، وخد الكوميشن بتاعته كوميشن كويس يعني، ربنا يبارك له يا رب ويرزقه. فهي دي بقى الفكره، انت تخيلت ان انت معاك فلوس انا هعمل في الشهر 50,000 جنيه. هو تخيل انه هيعمل في الشهر 50,000 جنيه، لكن هو عمل في سنه ونص 50,000 جنيه. اوبس. هي دي بقى اللقطه، هو تخيل ان هو كل شهر هيبقى كده. فلما بدا يعدي يوم والتاني والتالت شهر والتاني والتالت الناس بصله شفت هي مش دايره ليه داوود مفيش 50 خط على اللي هو ايه اخبار موظفنا الهمام وبتاع ايه مفيش حاجه. فبدا بقى ايه كل حاجه بتتسحب منه واحده واحده. البنات اللي شافت فيه ان هو شخص طموح وجامد جدا وبتاع بدأوا يشوفوا ان هي كانت ضربه حظ. الوان سيزون وندر من الاخر، وان شهر وندر، وان بيعه وندر. هو في الاول رسم لنفسه طموحات وخيالات ان هو هيبقى حاجه جباره، فيا نهار ازرق فيفضل بعد كده ايه. عارف بوجاك هورسمان؟ لا اتفرجت على بوجاك؟ يعني ده كرتون يعني مدمر للنفسيه، هو للكبار فقط اصلا الدرجه دي مدمر لو اتفرجت عليه وانت عندك بعض المشاكل وفي فتره اكتئاب انت ممكن تودي نفسك في حته وحشه. اوبس. الحمام مثلا فاهم. ماشي كويس كويس كويس. لا بجد هتودي نفسك حته وحشه، مش عايز اقول اللفظ يعني بس بجد ممكن لا فاهم ما تخرجش ما تقابلش حد تكتئب تنتهي تماما اكلينيكيا يعني. ده كان من كرتون ماشي. ممثل كان جامد قوي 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 في التسعينات بس خلاص يعني هو كان مقتنع ان هو جامد قوي في التسعينات، بعد كده بقى يعني بقى لا شيء يعني بقى مرمي في الزباله.
هو مش قادر يقتنع ان هو فقد بريقه. يعني ايه مش عارف ايه يوسف داوود بقى ايه يا ابني انا كبرت وتعبت عشان توصل قصدك يوسف شعبان كده؟ يوسف شعبان قلت أيوة. ايه شاهين؟ قلت يوسف داوود تاني. يوسف داوود تاني والله. ايوه قلت داوود. ايوه قلت داوود. الله يرحمه. كان في سؤال جه في دماغي. ايوه امم فاكرني هنسى. انا نسيت. الحر بينسي. في سؤال لما انت كنت بتقول ليفربول وروما اه افتكرت فيديو اللوسته بتاع صلاح والقطط. افتكرت بتاع ليه لما يا راجل انا افتكرتك بتتكلم على بتاعت ليه مينامينو راح موناكو. لا طب يا انت عارف عم ليه مينامينو راح موناكو؟ عشان موناكو. طبعا عارف وعارف التشكيل الذهبي. في تشكيل ذهبي انا لا عارف. خلاص بقى ما تيزي راح موناكو. يا راجل آه. طب ما يلموهم مع بعض تاني. فرانك بقول فرانك خلي بالك. والواد التاني مش فاكر اسمه الاولاني ايه لا كان هم. انا عارف التشكيل. لا ده في ناس بقى يقول لك ايه المدرب اللوست عبده يعني. ده كانت طلعت فتره كده حارس اسمه سيبي ومش عارف باك يمين اسمه ايه ومش عارف واحد اسمه كوسونو ومش عارف مين تاني اسمه تيزي خلاص وهكذا. كان في زمان في اللعيب كان بيلعب في منتخب مش عارف ايه ولا فرقه ايه كان بيلعب الاهلي كان اسمه من الاخر كان اسمه كلوتي. انا فاكر الاسم ده. كان نادر السيد بقى ايه كابتن نادر طبعا بيقول كالوتيه مش هقولها. فاهم؟ مش هتجيبها فيا. البنت دي اسمها ايه؟ نيكا. لا مش هقول انا الاسامي دي. انا مش هقول. ف لا ده اللي كنت عايز اسالك عليه بصراحه. اللي هو وليك إيه؟ حق وليك حق ترد او لا. كنت عايز اسال كالوتيه؟ سؤال. لا الفيديو بتاع صلاح والقطط. مم. كنت عايز اسال سؤال يا ترد يا ما تردش. حسيت ان انت بعد كده اللوست حس ان هو بعد كده بنوع من تأنيب الضمير على الفيديو ده، خصوصا ان الفيديو ما شاء الله ما شاء الله جري فايرل واثر في ناس كتير، ودي جزئيه هجيلك فيها في حته تاثيرك في ناس كتير. بس خلينا في الفيديو، لو عايز تجاوب عليه جاوب، مش عايز لا تجاوب هجاوب علشان ما تسألش السؤال ده تاني في حتة تانية يعني. ماشي. بص على قدر المحبة يأتي العتاب ده ماشي. رقم واحد واخد بالك. وانا بالنسبة لي فكرة ان ده كلاعب ده حقق حلم حياتي اصلا. يعني انا لما كنت بعمل كارير مود وبتاع كنت بلبس نمرة 11 وكنت بلعب وينج وكنت بروح ليفربول فاهم. فاللي هو فانت مبسوط ان انت شايف حد ورفع الستاندرد بقى ومش من لعيبه الكره اللي تطلع بره زي كابتن ساب معوض في طرابزونسبور بياكل بط. ده حبيبي ده خلي بالك. انا بعشق ساب معوض ماشي، طبعا. ده عليه حبيبي. حته اوفر بالونه كده ما فاهم زي العسل. فلكن لا رفع الستاندردز في حته تانية وعمل اللي ما اظنش ان في يعني بقى يخلي العيال الصغيره متخيله انها ممكن تبقى محمد صلاح. حقيقة. هي دي الفكره. بس فكره انا اللي حز في نفسيتي فكره ان انت مستعر مننا. هي دي انت مستعر مننا يا معلم. خلاص مش هتشاف غير كده. انت مستعر مننا. سيبك من اي حاجه تانية. انا مش تبعكوا ما ابعدوا. ايه ده ايه ده. هي دي ولا جنون عظمه ولا حته ايجو سنتريك كاركتر ان هو بقى شخصيتك متمركزه حوالين ذاتك والكلام الكتير ده كله. بس فكره اللي هو ما خلاص بقى يا رجاله. انا يعني دي اللي انا حسيتها. ما خلاص يا رجاله بقى ما خلاص ما فكوكوا مني بقى شويه. هي دي اللي زعلت. جميل. وانا ما بقولكش يعني هنا ودي برضو اظن اللوست قالها في الفيديو ما احنا يعني فاهم مش كل يومين بنخترع وقود جديد ده بديل فاهم. فاكر لما كانوا بيقولوا زمان ان في سنه 2000 عربيات تمشي بعصير القصب. مظبوط. فاكر الموضوع ده؟ والميه. وما كانش عصير قصب هو كان الايثانول من الاخر يعني. بس الايثانول ما بيجيش من عصير القصب. الايثانول بيجي من الذره. عشان كده سين سؤال الحلقه ما هي الدوله رقم 1 في انتاج وتصدير الايثانول؟ شكرا اتفضل. ده سؤال ايه؟ انا لو قلت لك انا جايب كام في الكيمياء في ثانويه عامه او دي مش كيمياء دي جغرافيا. ايه ده مش الايثانول كيمياء؟ انا بقول لك مين الدوله رقم 1 في العالم في انتاج اذا كنت وتصدير. فاشل في الكيمياء طب اقول لك مشهوره بالبن يا عم. يا كولومبيا يا البرازيل يا اليمن. هي البرازيل. برازيل. اصل اليمن هتجيب ايثانول ليه؟ ده ممكن يبقى سبيرتو بقى مثلا. مؤاخذه يا ربي. اخواتنا في اليمن والله العظيم 3 اجدع ناس في الدنيا. مظبوط. كنت والله العظيم كنت لسه بسمع اغنيه يمني مع الراجل اللي قاعد اوف كادر ده الدك اللي قاعد انا اتفهم ده والله كنا بعد العلاج اللي اداهولك. والله كنا لسه بنسمع اغنيه يمني على عود كمان وهو يمني العلاج يمني يعني كل حاجه يمني. المهم فالمهم يعني على قدر المحبه ياتي العتاب. ياتي العتاب. فاللي هو يا خلاص يا معلم يعني وانا عارف ان احنا مش فاهم مش دنماركيين يعني واخد بالك مش يابانيين ماشي مش هقول لك مش برازيليين يا سيدي.
مش معروفين بحاجه حلوه قوي، غير طبعا الحضاره والتاريخ، وان احنا فعلا من اقدم حضارات في الدنيا، ومن اقدم دول ليها حدود شبه معروفه، عشان حظنا كويس ان تحتنا صحراء وشمالنا صحراء ويمنا بحر وفوقينا بحر. فيعني معروف ان هي الحته دي هي دي البلد يعني. فانا متفهم ده، بس انا زعلان من ردة الفعل اللي ما جاتش اصلا. وفكره ما خلاص يا رجاله بقى، انا بره عني بقى بالله عليكم بقى. طب انا ما صدقت طلعت من هنا. فلو هنتكلم بالمنطلق بتاع النجاح، يا معلم انت اسطوره، انت ما جاش زيك، وانت بتتحط في المصاف الكبرى ما بين بجد ممكن يتحط ما بين احسن 10 لعيبه في التاريخ، وبدون نقاش ممكن، وهيتحط رقم 1 في تاريخ افريقيا بدون نقاش. ده كده كده. لكن انا بقى يعني هنا بقى الواحد راح في حته ان احنا بنتكلم، انا بتكلم على انسان، انا بتكلم على دروجبا. انا بقى انا مش بقول لك ما انا دروجبا في الملعب ما بطيقوش، بس دروجبا الشخص كانسان بقى، دروجبا كانسان يعني على عكس كريستيانو في الملعب ايه ده. انا افتكر كريستيانو ده 2012، انا ولا بشجع ريال مدريد ولا بشجع برشلونه، بس انا بحب كريستيانو وبحب ميسي ودي ماريا طبعا واوزيل. فيعني عارف انت ماشي. زعلان قوي اللي انا بقوله ده. لا يا عم هزعل ليه؟ ده حبايبي حبايبي. فانا كنت هقعد اتفرج، يجي جون هنا اتبسط، يجي جون هنا اتبسط، وقاعد على القهوه، فالناس اللي هو مين المختل ده؟ يا جماعه ما انا درجه تانية في ليفربول يعني فاهم يعني ما ايه؟ تشغلوش بالكم ايه شارلي أنا. ادمز وجو الين وفاهم وجيرارد وهو بيودع وبيسلم نمر وبتاع. فاللي انا بكلمك فيه فكره انه احنا فين الانسان بقى، فين البني ادم؟ وفكره المقارنات اللي الناس دايما بتحطها في كل حته، انا مش بقارن، انا يا معلم عارف اللي هو، بس انا يعني انا بحبك انت، ازاي ما تعملش كده؟ هي دي الفكره، هي دي الغلطه الوحيده في وجهه النظر دي. لكن الفيديو لا، انا مش ندمان عنه طبعا، رغم ان هو خسرني بلاوي زرقاء يعني. آه، قلت لك السؤال على شقين، معلش انا عارف ان انا واخد من وقتك وعارف انها يا تعبك. باشا تحت رجلك والله، لا والله العظيم والله وقتي تحت رجلك. هفرش لك الارض ورد، انت عارف طبعا، قلت ماشي. لك هفرش لك الارض ايه في المعسكر. ورد. المهم، كان السؤال كان ليه شقين، شق بتاع صلاح وانت خلاص وضحته لي، والشق التاني كنت بقول لك على جزئيه ان انت ما شاء الله عندك ربنا مديلك حاجه، دي حاجه انا شايفها، مش عارف انت تتفق معايا تختلف براحتك. يا عم شوف اللي انت عايزه والبس اللي يعجب الناس. ماشي، دي حاجه انا شايفها، انا شايف ان انت بتاثر في ناس كتير، ودي حاجه انت ممكن تكون فعلا عارفها ان انت بتاثر في ما ناس بحبش كتير. اتكلم فيه، ما بحبش اتكلم عنها. خلاص. ما فاهم، لا ما اقصدش على حاجه. ما بص هقول لك ما هقول لك اصل هقول لك انا عشان اسهلها عليك، ماشي انا اصلا ما كانش هيبقى سؤالي ماشي. صعب قوي. ما تفخمهاش بس. سؤالي كان هيبقى بسيط، اللي ماشي. هو انت عندك الملكه دي ربنا سبحانه وتعالى مديها لك، ان انت بتاثر في الناس، فما فكرتش انت اصلا ان انت الموضوع زي ما نقول، عارف انت اللي هو ايه، تساعد بين الناس في شكل شو، في شكل حاجه، لان انا بحس ان الناس عايز تتكلم معاك انت. عارف برنامج بين الناس؟ انا بتكلم بجد على بين فكره، الناس والله بتكلم في بجد، ناس بتحس، مش في هضحك. ناس فين الرحمه. انت مش فاكر البرنامج ده؟ كان بيجي بعد خلف الاسوار. القلب الابيض من من الأسود. الاسود مش لا، لازم، مش فاكر الخيط ايه. الابيض من حاجة الاسود كده. لازم هيبان، والقلب الابيض مش الاسود هو الكسبان، وانا في الاول او في الاخر وانا في إنسان. الاول والاخر ونيجي انسان. بعدها الست دي امي شقيانه طول عمرها. شقيانه طول عمرها. اللي كنت عايز اقوله لك. طب عايز نسكيب دي نسكيب. لا عادي والله نسكيب. لا طبعا، كنت ليه اقول يا لك عم؟ مش احنا حابب بنتكلم تساعد في افلام الناس، 6 يعني. مش حابب تساعد الناس بمعنى ان انت في ناس حابه تتكلم معاك، ماشي فتتكلم معاهم، حد مثلا بيكون بيمر بمرحله معينه في حياته، مش الشباب الصغير بقى، فاهم، اللي هو عايز ياخد استشارتك في حاجه، حاسس ان انت بالنسبه له ايدل، فعايز ياخد رايك. بيحطني في حته اكبر بكتير جدا جدا من حجمي ومن قيمتي، فهضطر تلقائيا اشوف نفسي عليه. تلقائيا انت رايح تطلب نصيحه من حد، فده معناه ان انت باصص له كده. انا مش عايزك تبص لي كده. لاني هبص لك كده غصب عني. فيا تبص لي كده يا تبص لي كده، وانا موافق في الاثنين. ليه؟ لان انا مش عايز ابص لحد كده. ليه؟ لان انا جربت دي زمان، ده زمان يعني، زمان ايام بقى مسرح الجامعه، وايام ما كنت مفخمها قوي في حق نفسي وبمشي بجرد. لا ده انا كنت بالله عليك، بالله بجد والله كنت بمشي ب7 8 حواليا في ايام الجامعه يعني. ده كانت حاجه جردات يعني ولا مش جردات، هم كانوا صحابي بس كانوا كلهم ضخام، وانا صغنون يعني 172 173 سم، فكانوا العيال كلهم بقى جتت كده وبتاع. انت عارف ان انا لحد دلوقتي ما اعرفش انت خريج ايه؟ انا هندسه المطريه، قعدت شويه في اسوان، بعد كده حولت لهندسه المطريه. انا مهندس ميكانيكا. مهندس ميكانيكا سيارات؟ لا مش سيارات،
ميكانيكا عموما. يعني ميكانيكا باور يعني. اصل ليا واحد صاحبي مهندس خريج منها، بس دلوقتي ما شاء الله عليه بيشتغل في مرسيدس، فكنت اقول لك هشوف لك يا عم. شوف لي سي 200 اه بس مغيره نص، عفشه. مغيره ربع، مغيره نص. مغيره اي حاجه. لا يا عم وهنلبسها لك ما تقلقش يعني. ما انا فاهم، ما انا فاهم. وانت كده كده. لا ممكن برضه في ناس لا بس دي سرقه مش هقولها. في حركه الناس بيعملوها بتوع العربيات، اللي هو يجيب عربيه لا مش هقولها لا. بس دي حركه يعني. لا لو قلتها ممكن حد يجربها، فيعني لا هتبقى مش بتساعد الناس. بص، نرجع تاني نقطه تساعد الناس وكده. ما تحطنيش في مكان انا ما استحقوش، ما تحطنيش في حته مش بتاعتي اطلاقا، لسبب واحد، ان هيبقى منتظر منك ده. ما انا فاهم ان في ناس كتير بتحبني جدا، وانا بحب اي حد في الدنيا. هو شاف اللي انا بحكيه في قصه مش مهم تسمعها، سواء كانت حصلت او ما حصلتش، او قصص انا بتصرف فيها براحتي، او قصص انا بلعب فيها بقى كده واجي يمين وشمال. هو شاف تجربته فيها، فهو حس بشيء من الألفة. شافني وانا طالع مدهولي، شافني وانا طالع لابس لبس بيت عادي، فانا اللي هو حاسس انه قاعد معايا في البيت، حاسس ان ابن خالته قاعد معاه في البيت، حاسس ان عمته قاعد معاهم في البيت، فاهم؟ قاعد بياكل وهو بيسمعك، يشغل الفيديو مرتين ثلاثه، يشغله جنبه وهو بيذاكر. فانت بقيت صاحبه بارادتك او غصب عنك، انت بقيت صاحبه وهو صاحبك. فهو بيجي يسالك طيب هل انا قد حاجه زي كده؟ يا انا افتكر في مره وحديده قاعد اهو يشهد لنا ما اللايفات، ادخل كليه هو عايز رايك. ادخل كليه ايه؟ والله ما اعرفش. والموضوع بقى ياخد مني رد فعل سيء، اللي هو يا جماعه ادخل الحاجه اللي انت عايزها، اسال اخوك الكبير، اسال. وانا بقى منتهى الذكاء يعني، قال يعني هي فاتت عليه انه يسال اخوك الكبير مثلا، يسال خاله او عمه، بس انا بليسه. وده غلط ان انا اليسه، بس الفكره انت هقول لك ايه، ما انا مش هتحمل نتيجه ان انا اقول لك نصيحه لان دي كبيره، او ممكن انصحك نصيحه عامه، فاهم؟ اغسل كعب رجليك قبل ما تنام، اغسل سنانك، فاهم؟ لا تؤجل عمل اليوم الى بعد الغد، مش عارف ايه بتاع، لوك بت دونت تاتش، عارف انت لكن ما اقدرش اقول لك على حاجه هتحدد بيها مستقبلك لو طلعت في يوم من الايام غلط. زائد على نيله ايه انت شايف ان انا اللي هقول لك تدخل كليه ايه؟ انا قعدت 10 سنين في التعليم، اي نعم متخرج بجيد جدا ما شاء الله، عشان كنت بعمل فريز، يعني ما كنتش بحضر، كنت بروح ادفع المصاريف اقول لهم يا جماعه معلش يعني ايه عدوها، فاهم؟ ما ادخلش الامتحانات ولا احضر ولا اي حاجه خالص، بس عشان كنت ساعتها بشتغل يعني. ف مش انا الشخص اللي تساله على ده، وانا كم القرارات الغلط اللي خدتها في حياتي مهول. لو رجع بيك الزمن هتعملها هي؟ لو رجع بيا الزمن ما كنتش هعرف اصلا ان انا رجع بيا الزمن. لا انا بتكلم بجد بقى، دلوقتي انت هيرجع بيك الزمن هتغلط نفس الغلطات؟ طبيعي، لان هو نفس خط السير. برافو عليك. يعني ما نفس خط السير. اصل انا دلوقتي بعليك عندي، عمال احط لك رتب، يعني انت دخلت هنا لو تاخد بالك دخلت هنا رائد، علقت لك مقدم في اول كلمتين، بقى بقيت مارشال، فعقيد بقى مارشال بقى هفوه، وهعلق لك السفين والنسر على طول. لا انا عايز مارشال، هتجتاز العميد. المارشال بالله، انا ما اعرفش المارشال دي بيتعلق اللي هو المشير يعني، بس ما ينفعش نقولها بالعربي. ماشي يعني، ماشي مارشال، ماشي فاهم. امير الله، ماشي امير الله، ماشي. فالمهم فكره ايه، لا ممكن نقولها بطريقه ثانيه. لو انا شايف واحد بياخد نفس خط سيري، صح؟ هيوصل لفين؟ هي دي بقى الفكره. انا كل مره حاجه حصلت معايا كانت 50-50، ولولا ستر ربنا ما كانتش حاجه كملت. دي بتحصل مع الكل، بس بيبقى ليها قيمه وبتبقى حلوه لما تبقى حدوته في الاخر. عشان انت بتقول 50-50 دي اللي هي فيها حلو وفيها وحش، ففي الاخر فيها عدت احتمال انها تحصل مصيبه سوداء ساعتها. مصيبه؟ يا معلم، انا كنت هتقتل بتاعي 6 مرات في اسوان مثلا، من مرتين ل6 اسوان، ده اللي انا فاكرهم بجد. ده بجد اللي هو كنت هتقتل يعني، وربنا سترها الحمد لله. ستر. واكم بقى من المرات اللي انت كنت يعني، لما اشتغلت فتره اوبر دي، انا كان المفروض اكون فاهم يعني بيتصلى عليا جنازه 15 نفر في العيله صلوا علينا وخلاص بقى، ويا رب استرها خلاص. ليه؟ لان انا باخد اغلب قراراتي في كل، لو كانت قرارات لحظيه جايه يا اما من عصبيه، يا اما جايه من فرحه هستيريه، يا اما جايه من حزن هستيري او اكتئاب. القرار الوحيد اللي كان مثلا، يعني انا حكيتها قبل كده برضه في 2019 لما انا قلت ايه بقى ما بدهاش، وقوم جاي ايه فاهم اطير بقى الايه، هشتك النونه واطير بقى. طيب ما كان ممكن اطير، انا ما طيرتش ليه؟ جت بالحظ انا يعني، بس مش عايز اقول كده عشان خاطر بتبقى مش حلوه يعني. بس هي الفكره في ان هي طلع منها قصه، الناس بقت تخش لحد دلوقتي في الكومنتات يعني شكرا ان انت عملت الفيديو. ده اللي انا اقدر دي النصيحه اللي انا اقدر اديها، ان انا احكي لك حدوته افهم منها اللي تفهمه،
خد منها اللي يعجبك، فاهم؟ عارف انت زي ايه قماش الانتخابات؟ عارف انت القماش زمان بتاع الانتخابات؟ والمصحف علقت لك النسر والسيفين خلاص كده. اللي هي اللوحه الطويله دي عارف؟ بتاعت البفتة. البفتة. ايوه تؤيد اهالي نيوكاسل، تؤيد وتبايع لوست عبده رئيسا للعالم. عارف اليافطه دي؟ كانوا الناس بياخدوها بعد الانتخابات، ايه، يودوها لترزي، اعمل لي منها البسين وجلابيه، اعمل لي منها البسين وفانيلا. ده بجد كانوا بيعملوا كده. شفت الكلام ده في حين ميسره. لو كانوا بيعملوا كده عندنا في البلد بجاء في الهرم يعني. هو حقيقي الناس الطيبه يعني. وفي البلد عندنا عند تخطم بشر، لما تدخل عند تخطم بشر وتخش على الرمالي كانوا بيعملوا كده يعني. وزي في حته حين ميسره. بس هي حين ميسره ما هو جاي منين؟ ليه اللي خلى الفيلم ده يكتسح غير طبعا سمية الخشاب؟ كان غادة عبد الرازق برضه. امر اهم السببين طبعا، اهم 4 اسباب. اهم 4 اسباب كانت سمية الخشاب وغادة عبد الرازق. بس فالمهم اموت مش قادر. شيل السيفين. فالمهم بعد السيفين بيبقى فيه نجمتين تانيين فوق صغننين كده. الفرق ما بين فريق اول اعتقد ده فريق أول. انا هقول لك ليه، بس نسيبك تكمل كلامك وهقول لك ليه في اجازه انا ليه والله بجد. ماشي. لا المهم انا بدي لك حدوته، خد منها اللي انت عايزه، ما تاخدش منها اللي انت مش عايزه، افهم منها اللي انت حابب تفهمه. لو طلعت منها بقيمه انا هكون مبسوط جدا. لو طلعت منها حتى لو كانت القيمه دي في اقل حاجه ممكنه، هو ان انت كنت قاعد مبسوط، مودك اتغير، روقت على نفسك وانت بتاكل يا سيدي، في دوشه شغاله جنبك، انا تمام. لو هي دي القيمه. لو انت عايز تاخد قيمه كبيره جدا جدا، الموضوع كله بتاعك انت، لكن القيمه دي مش انا اللي مديها. القيمه دي انت اللي بتدور عليها. فلو انت بتدور عليه فانت بتدور على حاجه، اللي انت بتدور عليها هتلاقيه. زي كانك نزلت شارع الهرم مثلا في 2008، عايز اي براند هتلاقيه، عايز اي جامع كبير هتلاقيه، عايز اي حاجه هتلاقيه، فاهم؟ كازينو الكوتوموتو هتلاقيه، كازينو الكوتوموتو هتلاقي اللي انت عايزه. فعلى انت داخل الفيديو عايز تلاقي ايه هتلاقيه. اتمنى انك تلاقيه، مش بديها كده في المطلق اللي هو انت اكيد لان انا جامد تنين وبعمل كل حاجه، لا خالص. ده عادي ممكن تخش بعد 3 ثواني ايه يا عم يحرق وشك ايه المناخير بنت خلاص. انا بقول لك انا احترمتك وانت بتتكلم والله العظيم بجد بقى. ودي برضه هو احنا بنتكلم حاجات بيسموها ايه، استرسال، مش عارف، تخاطب يا باشا، براعه استهلال وحسن استهبال. امبارح في نفس التوقيت اللي احنا بنتكلم فيه ده كنت واقف مع واحد شاب عنده 23 سنه، راجل محترم جدا، لسه جاي من امريكا، هو نازل زياره، عايش هناك، المصريين بقى اللي طلعوا هم صغيرين. والولد ما شاء الله عليه مخه شغال وعنده منتاليتي وبيفكر كتير. منتاليتي اوكي حلو، بيفكر. هيزعل مني في يوم من الايام. يا ويلي. بيفكر كتير. لا والله انا بقولها عفويه، بس بيفكر كتير، فاهم؟ ماشي. وعمال بقى ايه يقول لي اعمل ايه يعني عايز فاهم اللي هو ايه. قلت له بص، انا يعني بيقعد معايا شباب في سنك اللي هم في سن خالص صغير خالص ويمكن اصغر، بيجوا لي زيزو نعمل ايه مش عارف ايه. اقول له بص يا حبيبي، انا مش هقول لك تعمل ايه، ما اقدرش اقول لك تعمل ايه، بس انا اقدر اشرح لك انا شايف ايه. اقول لك والله بص انا شايف الصوره كلها عامله كده. القرار بتاعك، عشان هتيجي في يوم من الايام خدت القرار ده طلع وحش منك لله، انت اللي خليتني اخد. قلت له خد القرار انت ايا كان حلو بوحشه، اتعلم منه وافهم وعيش واتخبط وكسر واحزن وعيط وافرح وتنطط. فوانت بتقول كده حاسك عارف انت اللي هو كنت قاعد معاه امبارح، اللي هو ليترلي اللي انت بتقوله هو ليترلي دي برضه هتقفشني عليها زي المنتاليتي ولا بيقولوها في الدنمارك اكيد. يا ويلي عدى. تعرف ان في الدنمارك هي دي اهلا ازاي، هي باي. والله انت متخيل اللي هو انا طول عمري اعرف ان هي دي يعني تبن. لا هي بس خلاص. تبن هي بس. توكيد لفظي يؤكد المعنى ويقوي. لغه ما انت عارف بقى الجماعه النورديك دول برضو عليهم الدول الاسكندرانيه. تعرف اي حد في الدول الاسكندرانيه؟ حبايبي في اسكندريه كلهم كتير يعني. في شاطبي على صفرة. سيدهم جابر بقى فاهم، وسيدهم بشر تحب اسكندريه؟ الشتاء بقى وفيروز. انا بحب مصر كلها والله فاهم. انت الاجابات اللي هو ضحكه المصر حاولوا اكتر. انا مرتبط بمصر برضو بحب اهلها وناسها كده يعني. بس بتحبها بجد؟ اسكندريه ليها رونق. رونق. بص انا عندي مشكله كبيره جدا. الزحمه. لو فاضيه، لو اسكندريه فاضيه، لا لو اي حته فاضيه هتبقى حلوه.
ايه اسحب مكان رحته؟ اسحب مكان. اصلا النهارده لسه جاي من المرور، فانا فاهم. وبالمناسبه دي انا عايز اعتذر لاي حد. بصوا يا رجاله، انا بقالي فتره وشي عامل كده، فانت هتشوفني في مكان عام ماسك مثلا التليفون وبتخانق بجد، وماسك في ايدي الناحيه التانية شنطه فاهم فيها بلاوي زرقاء وحاجات كتير وبتاع، وقاعد في مكان زحمه جدا وباين ان انا متضايق جدا. فلو انت جاي في وشي غصب عني هيبقى او بتاع حبيبي ازيك عامل ايه حبيبي، انا والله انا اسف حبيبي ازيك عامل ايه تمام ماشي. بس هي الفكره في ايه؟ هي السحنه دي. لكن لو انا قاعد على روقان بقى وبتاع، يعني لو قاعد ماسك بينا كولاده وانت جاي بتقول لي ايه ده يا اسطى عبده، تقول لي حبيبي ازيك عامل ايه تعالى ازيك يا معقوله تحب حاجه تاني مع الاوردر يا فندم فاهم، هعمل لك هدلعك يعني. بس هو بيبقى جايه من الحاله مع الحر. ازحم مكان رحته في حياتي ماشي ولا سايق ولا راكب بسكليته؟ لا سايق عشان قرفها اكتر. زحمه هقول لك. لا يعني هو يظل ازحم مكان في العالم رمسيس الساعه 3 العصر. لا بس مش ايه اصل انا من شبرا، فانا مربى في رمسيس يعني. ماشي يا باشا، انا مربى جزر. مربى في رمسيس ايه انت؟ بقول لك بالله عليك ابعدني، انا افتكرت حاجات وحشه. افتكرت حاجات وحشه. بس انت قصدك زمان مش دلوقتي. زمان مش دلوقتي ايه؟ بقول لك ايه، بالله عليك بالله عليك. يعني في 2013 في فترة ما خلال السنة في الصيف، مش هنقول كان انهي شهر يعني، كنت شغال على ميكروباص ماشي. اللي هو بتاع شارع الهرم ده. فتخيل يعني زحمة لو سوقت في فيصل قبل كده. السواقه مؤخرا، زمان لا. سوقت في العشرين. مش عارف بس غالبا سقت. لا غالبا لا، صدقني لا. لان انت لو هناك انت فعلا يعني بجد لو ما بتحافظش على اعصابك انت حياتك هتنتهي هناك. لان انت هتتخانق مع سواق توك توك. انت هتتخانق، انت مش هتعيش، انت هتتخانق مع سواق توك توك. لو اتخانقت مع سواق توك توك دول صراصير الاسفلت اللي طلعوا لك من تحت الارض. عارفهم ده عندنا. بجد كان عندنا منهم كتير. الصراصير. التكاتك، لا التكاتك. افتكرت الاسفلت. اتحطيت في موقف زي ده مره انا في شبرا الخيمه اللي انت بتتكلم عنه. شبرا الخيمه. بتاع التكاتك. رحت قبل كده شبرا الخيمه عن شارع الملاح باين ولا البلاح جنب مدرسه الصنايع. انا كلها بالنسبه لي غريبه يعني. انا بحبها لان انا شبراوي بس انا مش من شبرا الخيمه. انا بحب شبرا لسبب، انا بحب شبرا لسبب الارض متبلطه. ما هي دي عندنا شبرا مصر. شبرا الخيمه فيها دروب، يعني فيها دروب بجد. رحت مطوبز. ايه لا دي عادي، دي في كفر الشيخ. رحت اسمها ايه، رحت بلقص. بلقص في شبرا. ناحيه بهتيم بقى انا اعرف بهتيم طبعا. لما تخش بقى اسال على بهتيم وبلقص. بشوف اليافطه بهتيم بلقص. اسال على بلقص بقى. انا حبايبي انا رحت بهتيم. انا حبايبي بقى في بلقص كلهم في بلقص. لا اللوسطه هناك بجد مكسر الدنيا. و100 حلفه ومن طي احلى تحيه لحبايبنا في بلقص. تحيه ليك يا مواردي، تحيه حلمي، تحيه حماصه. طب وحديد؟ ثلاثه دول نفس الشخص. حديده مش من بلقص؟ لا حديده من الفيوم. من اجدع ناس يعني. من اقصى فاهم. اجدع ناس. طب انا حاسس ان انا مطول عليك. والله ولا اي حاجه خالص. والله العظيم بجد. بس يعني عشان نرجع تاني للحته اللي انت بتقولها، ليه انت ما بتوديش نفسك في حته ان انت تنصح؟ اتحطيت فيها، ما حبيتش نفسي وانا هناك. ما حبيتش نفسي وانا شايف ان الناس بتتطلع لي. لا انا مش عايز حد يبص لي خالص على ان هو بتاع. عشان كده بكره التنميه البشريه. يا عم جرب واغلط يعني. بس على فكره انا يعني على فكره يعني في جزئيه صلاح ابو المجد، انا صلاح ابو المجد يعني لعلمك ما بتفرجش عليه كتير، او عشان اكون صريح ما بتفرجش عليه خالص. انا ما بتفرجش على حد، بس اتفرجت على فيديو كان بيتكلم فيه اللي الناس هجمته فيه مؤخرا، ان هو بيقول للناس اشتغلوا ودوسوا بلا بلا. تشتغل 16 ساعه في اليوم وتروح الجيم. اختلف. هو اعتقد يعني من وجهه نظري هو ما يقصدش تشتغل 16 ساعه في اليوم. كان بيقولها كمبالغه يعني. من وجهه نظري اللي هو عايز يقول لك، اللي هو وجهه نظري ماشي. اللي هو عايز يقول لك دوس على نفسك قوي يا معلم، هات اخرك وانت لسه شاب. ماشي بلاش نفس الشخص. مش هنتكلم دلوقتي عن صلاح، ربنا يوفقك يا صلاح. انا ليه مخصم معايا عمامي كلهم اسمهم صلاح. عمامي فلا انا بكلمك بمنتهى البساطه اهو يا معلم. انا شاب اهو في مقتبل حياتي. ازاي لا احد يصبح مليونيرا في وظيفه من 9 وحتى 5؟ حاضر. امال هيبقى معايا فلوس لما اعمل ايه؟ لما اشتغل 16 ساعه في ايه؟
يعني ماشي لما اشتغل كتير، ايوه في ايه؟ انا فهمتك تقريبا. اصل فكره ان انت ان الهدف ان انت تجمع فلوس، ده برضو فيديو متاخد من سياقه ونازل، اللي هو يحيى عزام نسي انه بيصور، اللي هو انا عايز يبقى معايا فلوس كتير فشخ، اعمل ايه؟ فانا رديت عليه وقلت له لا، انت مش عايز يبقى معاك فلوس، انت عايز تصرف فلوس بمنتهى البساطه. مهم. اللي انا فهمته من كلامك دلوقتي بقى، واللي انا اقدر استشفه يعني مؤخرا في الاطار ده، ان انت قصدك ما تعممش. يعني انت بتتكلم كبتاع تنميه بشريه، ما تعممش كلامك اللي هو كلكم يلا سيبوا اشغالكم دلوقتي واشتغلوا 16 ساعه ما اعرفش في ايه ويلا كلكم لازم تعملوا كده. انت عايز تقول ان في ممكن يعمل ده وفي ممكن لا، بس انت ما لا تعممش. انا مشكلتي كلها ان هو كلام مرسل ملوش ملكه ولا ماسكه. ويا معلم النموذج ده، انت بقيت غني ومعاك فلوس بسبب تعاستي انا. زي الحدوته القديمه بتاعت ان زمان في القرون الوسطى كانوا بيشربوا دم العيال الصغيره، وياكلوا ويمصوا دم مش عارف ايه، علشان خاطر ظنا منهم ان ده بيديهم الخلود. انت حرفيا بتمص دم الناس علشان انت تعلى. هفتكر معاك زمان بعد صلاه الجمعه كانوا يطلعوا كده بره الجامع يوزعوا استماره شغل بجنيه. انت لو بعت مليون استماره هتبقى معاك مليون جنيه. هو كل واحد فيهم اتسرق منه جنيه، اتضحك عليه في جنيه. الكاشير اللي بيخنصر عليك في النص جنيه بتاع اوفر الدرج اخر اليوم ممكن يكون بجد 25 30 الف جنيه. هي دي الفكره. مهم. بس طبعا ده في سوبر ماركت كبير يعني مش جنيه في جنيه في عشان كده جنيه. كله بيدفع بالفيزا بجد. خلاص كله شغل دماغه دلوقتي كله يا هيدفع معلم. انت تعبان كده يعني. فالمهم هي دي الفكره. لولا لا احنا عايزين بقى نبدا من الاول. ايوه ما حدش هيبقى غني. طيب ماشي، ما نفس الكلام بتاع انا هكلمك على النموذج الاجنبي، سيبك من النموذج المصري خالص عشان بجد مش عايز اكون احس ان انا مشخصنها مع حد. كل الناس جميله، خلينا نمسك في الاجانب. ايوه يا معلم، كله بيقول لك اول اهم حاجه اول 100,000 دولار. ايوه هجيبها ازاي؟ عمرك ما هتجيبها من الشغل من 9 ل 5. ايوه هجيبها ازاي؟ استثمر في مش عارف ايه. ايوه هجيبها ازاي؟ الريل استيت، ايوه هجيب الشقه بتاعت الريل استيت دي ازاي؟ ادفع مقدم وبعد كده بيعها. مين قال لك ان انا هعرف ابيعها؟ اقل عمليه بيع بتاخد مش اقل من 6 شهور. انا ما شفتش حد بيحاول يبيع حاجه الا بيقعد فيها بجد 6 شهور. طبعا انا مش بقولها كده كان انا بقى جامد جدا وبتاع، بس لا يعني فعليا لو واحد عارف يبيع ده بيبقى محظوظ وبيبقى بجد ربنا لهلوب. كرمه. لهلوب يعني. طيب عشان كده بقول لك في الريل استيت في ناس بتعيش على بيعتين في السنه، هو ده المتوسط، بيعتين في السنه. طيب هجيب منين المبلغ الاولاني اللي يخليني اجيب باسيف انكم؟ مش موجود. اللي معايا صفر اجيبه منين يعني مثلا يقول لك افتح قناه يوتيوب باسيف انكم. انت اللي انت قاعد فيه دلوقتي ده باسيف؟ الحر ابن انت ده باسيف بما يرضي الله؟ انت كده مش تعبان؟ تعبان طبعا. تعبان طبعا. فاهم قصدي؟ فين الباسيف في الموضوع؟ انت قاعد ما بتعملش حاجه وبيجي لك فلوس من على النت اهو. انت دلوقتي مش تعبان؟ انت دلوقتي مش تعبان تعبان، مش طبعا. حران، مش زهقان بتاع الكلام ده بديهي. كله. طبعا مش بنقارن المعاناه، لان عم ناصر السباك اللي بيتشعلق، عم ناصر ده واحد معانا في الشارع ابو عبده، كلهم اسمهم ابو عبده، بينزل متشعلق بالحبل، بيصلح الماسوره الظهر، مواسير الصرف الظهر يكسرها من تحت عشان بتبقى مجمعه اكياس شامبو وحاجات ربنا يبارك اكياس له بلاستيك والله. وبتاع، ومتشعلق ومهدد حياته وبيعمل كده ليه؟ علشان هي دي احنا مش بنقارن معاناه، مش بنقارن صعوبه شغل بصعوبه شغل يعني. بس انا بتكلم، ما هو ده، ما هو انت دلوقتي، ما هو دول 8 ساعات انت كان ممكن تقعدهم على القهوه، دلوقتي شغال 16 ساعه وممكن تبقى اشتغل 14 ساعه. ايوه هجيب اول الزقه الاولانيه منين؟ كله دايما يقول لك ماليش دعوه تجيبهم منين. ايوه يعني اسرق صح؟ يعني ابيع فيديوهات على على ايه عايز تبيع فيديوهات؟ على ايه؟ ايه عايز تبيع فيديوهات؟ على ايه؟ ابيع فيديوهات على على ايه؟ على فيميو. على ايه؟ على فيميو. فكرني. انا في موضوع لازم اخد رايك فيه في الاخر. عايز انت تعمل اكونت على فيميو؟ انا ما اعرفش اصلا ايه اللي انت بتقوله ده، ماشي. يعني ما اعرفش معناه ايه، بس في موضوع مش عارف اخد رايك فيه دلوقتي ولا في الاخر خالص. خلينا في الاخر، بس انا بس عايز اخش ماشي. اكمل بس الحته دي. ايوه يا معلم، انا عمري ما هبقى مليونير من شغلانه من 5 ل 9، بس انت ليه عايز نبقى مليونير اصلا؟ يا عم في ناس بتدور على الستر والصحه وراحه البال وشكرا يعني. والله العظيم والله بقول دايما ستر صحه حسن خاتمه، بس مش عايز حاجه تاني بجد. حلو. ايوه
انت بناء على ايه افترضت؟ ايوه هو بقى بيكلمك من منظور دنيوي بحت تماما، مادي، اتفهمه، ممكن ما تقبلوش ولا احترمه، بس احترم حريتك في تكوين وجهه النظر دي. يعني ممكن اكون مش محترم وجهه نظرك، بس متفاهم ومحترم ان انت عندك الحق ان انت تكون وجهه النظر اللي انت عايزها. لكن يا معلم انا طب اسرق، يعني اسرق 100,000 جنيه عشان ابدا استثمرها واحطها في S&P 500 بعائد 7% عشان بعد 30 سنه، خلال بقى ال 30 سنه دي انا هصرف منين؟ هشتغل ايه؟ هسرق 100,000 دولار تانية وقوم جاي حاططها مقدم شقه كده بقيت مستريح خلاص. فاهم. كده ارتحت على الاخر كده بقيت. طب هي بقى دي الفكره، انت ما بتقوليش حاجه اعملها 1 2 3 4، ما بتقوليش انزل اشتري كذا وبتاع، لكن دايما لما يجي يجيب لك مثال يقول لك واحده ست اشترت مناديل جمله ونزلت تبيعها في الاشارات. فعلا هو ده نموذج؟ انا سمعت النموذج، سمعت المثال ده بجد. انا بحسك بتقول مجازا. لا سمعت المثال ده بجد. لا يا معلم، ممكن لو في مكان تاني انت عمرك ما هتشوف غير شحات، حتى لو انت عملت حاجه زي كده. اشتري حاجات وبيعها، جميل، الفلوس الاولانيه هجيبها منين؟ طالما هي ميجا. شفت برضو كان بودكاست لحد ايا كان هو مين، بدات ازاي؟ اما انا كنت بتاجر، جبت الحاجات دي منين؟ اما انا كنت ببيع بخساره علشان من غير هامش ربح عشان يبقى معايا فلوس دوره راس المال. ايوه، الحاجه اللي انت بعتها في الاول دي جبتها منين؟ يا عم قول وارث، ما حدش يقول لك لا. هي دي المشكله بجد، هي دي الازمه. ومش كل الرزق فلوس يا معلم. رزقك هيكون في عيلين زي القمر، هيكون في مراتك اللي بتحبك، في ابوك اللي بيعاملك كويس، في اصحابك الكويسين. مش كل الرزق فلوس يا عم. حقيقة. ومش لازم كل ما ابص لك احس ان انا قليل قوي كده. هي دي الفكره، ده اللي بيخليك دايما. عشان كده ودول كلهم عمرك ما هتلاقي هم. عشان ليه بقول لك بتوع كيو نت وبتوع يوني واي والهاكس ده، هم دول كلهم بقوا ريل استيت، لانها نفس العقليه. كله بيبقى راكب عربيه قسط. خد بالك، ما دي برضو، ما هو احنا مش مميزين، مش احنا بس اللي كده يعني. انت فاكر ان احنا بس اللي كده؟ فاهم؟ انت لوحدك اللي كده. ما عارف اللي بتاعت علي ربيع دي. لا، ما الكلام ده بره من زمان جدا وما زال مستمر حتى الان. عربيه اكبر بكتير من قدرتك على تحمل نفقاتها. ليه؟ علشان تتشاف في الوسط اللي انت فيه ان انت معاك عربيه. انا اعرف ناس والله العظيم بتشتري ايفون بالتقسيط. مصر هي دي الفكره، بتشتري ايفون بالتقسيط ليه؟ عشان يبقى معاك ايفون. ايوه، عشان ايه؟ هل انت قده؟ لا، بس انت عايز تبقى انت عايز تكون شخص مدعي. فهنا انت مش عايز يكون معاك فلوس، انت عايز تبان معاك فلوس. فهي دي الازمه الكبرى. وبرضه ليا واحد صاحبي شغال في العربيات، الله اكبر عليه. انا دخلت المعرض بسم الله ما شاء الله، اقل عربيه هناك والله العظيم 3 ب 4 مليون 700، اللي هي السي ال اي 200، اللي هي مرسيدس الكوبيه، سقفها بيفتح كده وبيرجع كده. سي ال اي 200 اظن 2000 سي سي 4 سلندر، حاجه عظيمه جدا. ايوه. وطبعا بقى صف كامل رينج روفر، منهم الفوج الاوتوبيوجرافي 18 مليون ونص. قدامك الجي 63 الباي تيربو مش عارف ال 4000 سي سي، الموتور اللي هو الاي ام جي. العربيه دي عامله 18 ونص وممكن توصل ل 20 زيرو. طبعا جنبيها الجي ال اي 450، جنبيها قصادها المايباخ مش عارف ايه. عندك هنا البورش تايكان الكهرباء ايوه. هو بيقول لي انا ولا واحد جه اشترى من هنا يقدر على مصاريف العربيه. هو بيجيبها عشان يقعد بيها شهرين ويبيعها ويقلبها. ليه؟ انت محتاج خلال الفتره اللي جايه تبان ان انت في طبقه اجتماعيه معينه. هل احنا اللي جامدين قوي بس هنا كده؟ لا طبعا، ده امريكا طبعا هي ده. وطبعا لان امريكا هي التيتا في النون الكلام ده كله، فاحنا بنستورد ده كله. ليه؟ لان احنا ما عندنا مفهوم، احنا عندنا بناخد نفس النموذج ده وشغالين بيه. الريل استيت مكسر الدنيا هناك، يلا بينا ريل استيت هنا. ماشي، حلو جميل. منين؟ لما جاب فتره بقى عاملين يكلموني كل شويه مش عايز اللانش الجديد، وطبعا الافيه فيلا ب 30 مليون مش ده اللي بيتقال لي يعني. بس هات اول شيك وانا كمان 3 شهور هبيعها لك. كذاب. ومش لازم كل ما تقعد معايا تقنعني. كان بكري خالد بكري القباقيبي، حد بحبه جدا. ده حبيبي، بعشقه بصراحه. ايوه كان بيعملها كل مره بيعمل يعني كل كام فتره كده بيبقى ايه فاهم، يعمل فيديو واحده. ايوه مان برو قريه كوكوميلون الساحل الكيلو 87. عشان بس نرجع للحته بتاعت ايه بكري كان بيعمل كام حاجه كده بيعمل فيها اللي هو ريل استيت. هو الفكره في ان الادعاء ان انت لازم يبان عليك ان انت معاك فلوس كتير قوي في الريل استيت. فاللي هو انا احكي لك تجربه بسيطه. كنت
قلت من بالمره اروح ابضم، يعني بجد خدت معايا واحد من اعز اصدقائي اسمه ممدوح، يلا انا رايح ابضم. فرحت عند قريه من او مش قريه يا ربي، شركه من الشركات اللي هم قاعدين في المقرات الاداريه اللي بيبقى فيها 70 مليون شركه مع بعض دي، وطالع شركه فيها 3000 موظف وبتاع مش عارف ايه. الراجل شويه كان هيسب لي يعني فاهم، اللي هو انا عندي مش عارف في مستقبل سيتي، وعندي 5 شركات، عندي 5 واخد 5 شقق هنا، واخد لاختي في سراي، واخد لاختي في بالم هيلز اكتوبر، وواخد في ماونتن فيو اكتوبر بلازا، ولازم يتكلم دي، ولازم الايكوس عشان جوه، لازم عشان جوه مفيش تدخين، عشان الايكوس ما بيطلقتش من بتاعت الفاير الارم، ومجبر انك تشم ريحته. فيسا بقى فاهم، فيسا في الكلام وفيسا في الريحه وفيسا في كل حاجه ومش عارف ايه وبتاع. طب بتقنعني ليه اشتري عشان تاخد 1% كوميشن؟ تقنعني ليه 1% دي للشركه كلها اصلا، انت بتاخد منها جزء. لما انت جامد قوي كده بتقنعني ليه؟ ما هي 1% في واحده ب 10 مليون، شقه 136 متر نص تشطيب ب 10 مليون 700. انا يا معلم 10 مليون 700 دول يجيبوا لك عربيه ايه؟ يجيبوا لك جي ال اس ماشيه فاهم، ماشيه 5000 كيلو، جي ال اس 580. يجيبوا لك كاريرا بقى لها مثلا استعمال 3 سنين ولا حاجه. عربيات انت خلي انا بحب بالك. العربيات قوي، بقول لك بس عربيات. عمري ما اشتري عربيه غاليه، عمري ما اشتري عربيه غاليه. خوفا عليها من لا خالص. الدغدغه. لا ولا الهوا، لان هل انا هستحمل مصاريفها؟ يعني في قاعده كده بيقولها ايه، حد قال لك يعني المنطقي انك تجيب عربيه دخلك السنوي يعادل 10 اضعاف صرفك عليها. لو هتصرف عليها بنزين بس فانت غالبا مش هتعرف يعني فاهم. انا كده ما اعرفش، انا قلت لك انا بفهم في ايه 27 اه 28. فانا بحب العربيات من باب حب العربيات، يعني لما واحد صاحبي هجربها، لكن مش هشتريها. لا مش هشتريها طبعا، لا طبعا. ليه؟ او بص، تلقائيا لما هتركب هتستخدم حاجه قيمتها عاليه جدا هتبص للي حواليك باحتقار. لو انت ماشي راكب عربيه بورش وماشي جنبك واحد ايه تكساجي، هو راكب بي واي دي الراجل يعني فاهم، تكساجي فعلا الراجل هو اندرايفر يعني، ايه تكساجي ايه يلا بتاع يا سواق عربيه الزباله. ايوه تقول يعني. ايوه انت هتشوف الناس تلقائيا تضاءلوا، فليه تغذي جنون العظمه اللي في البني ادم؟ وفوق ده كله يا معلم عيل صغير، لا بقى دلوقتي هيروح عند دكتور نانو هيدفعك قد كده، عيل صغير بايه؟ بايه؟ مسمار مصدي؟ لا ما هو بقى الدكتور نانو لا بيقول لك 5 مللي وحاجات كده وبتاع، فلا يعني لا. يا عم طوبه هتيجي في المعطوبه هتزعلك، فانوس ب 100,000 جنيه ليه؟ فانوس البورش بيعدي 100,000 جنيه. هو الكلام اللي بيتقال ده يعني؟ ايوه انا افهم الناس اللي بتحب ده من باب ان هو بيجمع عربيات، افهم ده. انت معاك فلوس، كل ما يبقى معاك مثلا 100 مليون جنيه فاهم، عادي زي اي حد معاه 100 مليون جنيه تقوم جايب عربيه غاليه جدا وتحطها في جراج، انت مش هتمشي بيها يعني، انت مش هتصرف عليها اصلا، بس انت كانك ايه، كانك جايب ذهب كتير قوي يا اخي. هي دي كانك جبت ساعه رولكس ب 3 مليون جنيه. انا فاهم اللي بيعمل ده، اي نعم انا عمري ما هبقى كده يعني صعبه جدا، انا عمري ما هبقى كده ان انا يبقى معايا فلوس دي كلها، بس انا فاهم هو بيعمل كده ليه، هو الراجل ده شغفه بيحب يجمع الحاجات النادره، انا افهم ده جدا. لكن انك تقعد بقى في العربيه والناس تقعد تصورك، ايه يا معلم؟ ايه بجد ايه؟ انا حد يسيب انا مش بجادجه، انت تعمل اللي انت عايزه ده براحتك، بس انا بتكلم من منطلق الادعاء. يا عم انا بشوف الفيديوهات في موناكو، عشان انت عارف طبعا بحب مينامينو طبعا. فبشوف الفيديوهات في موناكو يقول لك ايه اقل تعديه عربيات طبعا بقيم كذا وكذا وكذا، بس ده انا فاهمه. هدي لك مثال بسيط قوي، حته الادعاء دي. في بعض النوادي في مصر يقول لك احنا مستحقاتنا متاخره، علينا اقساط ومش عارف ايه. تقول له يا عم ده لاعب كوره عقده في السنه ب 30 مليون جنيه. ايوه ليه بقى؟ لان هو اول ما بيمضي على العقد 30 مليون جنيه ده بياخد مقدم العقد مثلا 40% ولا 50%، 15 مليون جنيه. فيقوم جاي رايح جايب الرنجايه رينج روفر سبورت البيضه واخد بالك، عامله كام دلوقتي؟ عامله 12 مليون، فهيدفع مقدم 50% ويقسط الباقي. بعد كده جاي رايح لمين؟ مستر لازم يكون مستر زهدي ولا شهدي ولا نظمي ولا ايا كان اللي شغال في الريل استيت. هيقوم جاي مديله فيلا
في كومباوند مش عارف ايه في التجمع الاول، بكلمك جد والله، فيلا كذا وبتاع، هيدفع مقدمها كام؟ 3 مليون، وهيقسط كل 3 شهور 500,000 جنيه. يا بلاش. فهو الراجل يعني كل شهر عليه قسط عربية 150,000 جنيه، وكل 3 شهور عليه قسط فيلا 500,000 جنيه. طب ليه؟ ليه من الأول؟ من الاول ليه ما جبتلكش واحده رايقه؟ عشان انت بريتنشس، انت مدعي، حقك 1,000,000% تدلع نفسك ويلعن ابو القرش اللي ما ينزهش صاحبه، بس انت كده ما تنزهتش، انت اتذليت. هي دي الفكره، اتذليت. اللي يخليك تطلع يا جماعه ادونا مستحقاتنا عشان مش عارف ايه، ما انت عينك اتكسرت اهو في الاخر عشان عربيه. فاهم. فيلعن ابو القرش اللي يكسر عين صاحبه، ده رقم واحد. ثانيا انا افهم حته ان انا عايز اركب عربيه عاليه وامشي جنب الناس واحس ان ايه يا نمل بس ليه ايه؟ انا فاهم ان وجهه النظر دي ما بحبهاش، ما بحترمهاش، بس انا بتكلم هنا على الفكره مش على الاشخاص، بتكلم على الفعل مش على الفاعل. كمل ده لا، ما يمكن يكون في حد مهم. لا لا لا، يعني أكيد معانا مهم. موبايلات على فكره، فاهم والله العظيم ده انا بعمله سايلنت قدامي. فالمهم انا فاهم ده، بس هي الفكره الشخص الفكره الادعاء، انا عايز يبان ان انا عايز ابان ان انا جامد، عايز امشي فاهم وخمس كده في ال90 وبتاع. في اللي بيدلع، عشان كده بقول لك بقى ايه، الاولاني ابو 127 اللي متونها ومدلعها والله ملك، والله ملك. ليه؟ لان هو مبسوط فشخ وحاسس ان هو ملك وبتاع. وتلاقيه بقى بيجي بقى فاهم، بيبقى عنده برضه حته اللي هو يجي جنب الواد اللي ماشي مثلا فاهم بالعربيه الزيري، عن يا عم استهدى بالله بقى، يمسك العربيه الازازه البلاستيك ويخبطها على الارض عشان صوت الشكمان تك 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 ريل مشهوره كده. فهي دي الفكره. فانا فاهم ده، دي جايه منين؟ عمرك ما تلاقي في اليابان كده بس هتلاقي ده في امريكا قوي، هتلاقي ده مش عارف وهكذا. فنرجع بقى خطوتين ثلاثه، هي دي حته ان انا عايز ابان جامد بطريقتي بقى. عايز ابان جامد بان انا ابقى مشهور، عايز ابان جامد بان انا ابقى رابر جامد جدا، عايز ابان جامد بان انا، بس الفكره انا عايز ابان جامد، فهاخد اي وسيله تخليني ابقى جامد. هي دي الازمه، وهي دي ازمتي بقى الكبرى مع ده. اللي انا نسيت اصلا الموضوع في الاول كان يعني الريل استيت، انه كلهم لازم يجي لك بالايفون، لازم يجي لك بالايكوس، لازم يجي لك حساك ان انت زبال. وزبال هنا لا يقصد بها عمل النظافه، ويقصد الشخص اللي بيزبل. انت زبال، انت لا شيء، انت ازاي ما عندكش 3 وحدات؟ ده استلام بعد 4 سنين في المستقبل سيتي. ايه يعني مستعجل اللي انت هتتجوز بكره يعني؟ هتدفع قسط شهريا، لا قسط كل ربع 170 الف جنيه، تدفع مقدم مليون ووديعه صيانه مليون ادفع بس انت الاول بس مالكش دعوه بحاجه. بص امضي لي شيك بس، وبعد كده والله العظيم بجد. طب يا معلم عايز ابيعها مع نفسك، بجد مع نفسك. يقول لك اصل هي بعد سنه قيمتها بقت 25 مليون جنيه، بيعها ب 25 مليون جنيه، بيعها ب 25 مليون جنيه. مش هتبيعها. هو بيقول لك قيمتها بقت 25 مليون جنيه عشان سعر الجديده بقت 25 مليون جنيه. انا حاسس الموضوع حاسس في نفسيتك والله حاسس في نفسيتي جدا، لان انا دخلت بص انا عايز اعمل فيديو لما اشتغلت ريل استيت، بس انا يعني ايه بعدت قوي عن الموضوع ده بقى لي مثلا، ده بجد بتتكلم في 6 7 8 سنين. فالدنيا دلوقتي اتغيرت خالص، باسعار اتغيرت خالص. فانا نزلت لفيت ببضن، بعمل الريسيرش بتاعي هو ان انا بضان وحديد. عارف انا بني ادم بضان، انا بني ادم رخم. لما بحط حاجه في دماغي هعملها، ولو مش هعملها فلازم اجيب اخرها عشان ما اقولش ان انا والله كان ممكن، والله لا يا معلم انا هوصل للاخر واشوف تصدق والله ممكن يطلع منها فيديو كويس، ممكن يطلع منها حدوته كويسه وافهم في اخرها، عشان ايه من الاخر ما انا مش على الفاضي. لا مؤاخذه يا جماعه في الالفاز بقى، احنا بقى اظن ده مش دي قناه كوره. لا مش قناه كوره بس ماشي بجد فيك بالله عليك قصه نصر. فالمهم طيب بيعها لي انا يا عم، واحد مشتري معايا فلوس كتير جدا، مش انا كيحيى بس بتكلم كمثال، وجيت وقدامي قريه الكوكو ميلون ماشي اخويا بكري بحبك والله، قريه كوكو ميلون ماشي، او كومباوند كوكو ميلون في التجمع الاول ماشي. الوحده دلوقتي بكام؟ الفيلا بكام؟ ب 35 مليون مثلا ولا ب 30 مليون. شقه سيبك، الشقه بكام؟ ب 10 مليون ولا ب 15 مليون ماشي. هدفع كام دلوقتي؟ هدفع 4 مليون وديعه الصيانه مش عارف ايه بالمقدم علشان استلم والكلام ده كله. جميل. ليه؟ ما لازم تلحق دلوقتي، لان دي اسعار دلوقتي كمان 3 شهور، دي اسعار دلوقتي كمان 3 شهور ممكن الحاجات تبقى عامله ازاي، خصوصا ان مفيش حاجه مستقره وبتاع. ماشي، دخلت دلوقتي وحطيت الرقم ده، بعد 3 شهور
حصل تغير في الاسعار، ام 10 دي بقت ب 15. حلو. طيب بقول لك ايه، بيعها لي. جه بقى واحد مع فلوس اكتر مني، جاي هيشتريه ب 15 مليون، هيشتريها ب 15 مليون مني؟ لا. هيعمل ايه؟ هيدفع مقدم 5 مليون وياخد واحده تانية. يبقى الوحيد اللي كسب هو المطور العقاري اصلا. مظبوط. يعني ده اللي انا عايز اقوله لك، عايز اقول لك يعني ما حدش كسب هو بس اللي هو كسب. بس. وديعة الصيانه مليون جنيه، وديعة صيانه لكل كومباوند، لو هي الكومباوند فيه 100 وحده ادي 100 مليون جنيه هيتحطوا كلهم ودائع في البنك، هياخد الفوائد بتاعتهم بجد. ايوه أيوة. فايه يا معلم؟ انا فاهم ان انت بتدور على برايفسي، بتدور على مش عارف ايه. يبقى انت بقى تروح تشتري حاجه ريسيل من واحد كان جايبها ايام اللي دلوقتي ب 15 مليون. ده مش قيمه حقيقيه. انت مش كان في خبير بني ادم جميل والله ناسي اسمه، بس هو اسمه حاجه الصادي، مهم. دكتور حاجه الصادي، بيقول لك ايوه هبيع حيطه. انا دلوقتي اتزنقت يا عم في مليون جنيه يا عم. حلوه اتزنقت في مليون جنيه يعني، في انسان صاني اتزنقت في انسان صاني. هعمل ايه؟ هبيع حيطه؟ لا. طيب راجل بيعها، ما انت عايز فلوسها كاش، مش هتعرف تبيعها كاش، فهتعمل يقول لك اقل اوفر موجود في السوق. هو يجيب لك كل الاقساط اللي هو دفعها زائد المقدم اللي هو دفعه، وعايز عليه يقول لك ده سعرها دلوقتي 15. ما احنا برضو اوفر برايس. لا مش يعني مثلا دلوقتي يقول لك سعرها دلوقتي 15 مليون، عليها اقساط 7 مليون. انا كل اللي عايزه منك 5 مليون، يبقى انت وفرت 3 مليون جنيه يا معلم. انا بال5 مليون جنيه دي انا هديك 5 مليون جنيه وادفع اقساط كل ده؟ لا. طب ما اروح اخد ال5 مليون اللي انا هديها لك اللي هي الاوفر اللي هو يعني هو فاهم اقصد ايه؟ مهم. لا المقدم ده انا هاخده هو وادفعه مقدم في كومباوند تاني والكلام ده كله. لو انا ماديا اقدر استحمل ده هعمل ده. هعمل ده. بس لو انا ما عنديش نية على الاطلاق ان انا ابيع. انا واحد من الناس اللي بيجيب موبايل بهلكه ومش هغيره. لو هجيب عربية فانا هجيب العربية ههلكها مش هبيعها. ليه؟ لان انا ضامن استخدامي وعارف ان انا استخدامي للحاجة زبالة فمش هلبسها لك. الموبايل ده مليان اخرام، تفهم انا بستخدمه. الموبايل ده وقع مني 6 مرات مثلا من البلكونه، ومحافظ عليه ما شاء الله. محافظ عليه الحمد لله، فابريكا بره مليان وجوه. اخرام بس. مبهدل. ليه؟ انا عارف يا عم استخدامي. انا هجيب عربيه فاهم هبريها، انا عارف استخدامي. فدي تجربه شخصيه مش بعممها على حد، لكن انا بتكلم في الاول وفي الاخر. ما تجيش تقول لي ده الفنان فلان الفلاني واخد 4 عماير وانا بتص. يا مان ومش لازم تحسسني ان انا متخلف عقليا وان انا الزمن فاتني وانت ايه ده، انت ازاي انت ازاي سايب نفسك كده ما عندكش وحدتين في زمارك احسن مكان على الارض. يا عم يا رب يبقى احسن مكان. هروح الاقي منى شلبي ساكنه هناك بجد؟ لو منى شلبي ساكنه هناك هسكن هناك. هتروح. مالكش حل والله. فاهم اقصد ايه؟ انا فاهم يا معلم احترم ذكائي، يعني بلاش احترم فقري، بلاش يا عم احترم الطبقه المتوسطه بتاعتي. مش عايز اقول فقري، لا الحمد لله ربنا كرمني، الحمد لله فضل ونعمه من ربنا. الحمد لله. الحمد لله ربنا يديمها نعمه يا رب. الحمد لله. بس ما تكلمنيش على ان انا زبال يعني، ما تكلمنيش على ان انا جاي من بتاع. انت معقوله ازاي والكوميونتي ومش الكوميونتي وبتاع؟ يا عم الكوميونتي والكلام ده كله لو انا فعلا معايا. برضو في حد كان قال قبل كده ان اشتري عقار، لو هتشتري شقه يعني او مسكن ليك يكون قيمته 3 اضعاف دخلك السنوي. صدقني اول ما يكون دخلي السنوي 3 اضعاف، قصدي لما يكون دخلي السنوي 5 مليون جنيه اكيد هجيب الشقه ام 15 مليون جنيه وهجيبها قسط ومش هفكر ابيعها. ليه؟ ده المكان اللي انا هسكن فيه وهتجوز فيه. زي مين؟ زي اغلب المصريين اللي عايشين بره بيجي بيسكن في كومباوند. ليه؟ هو دخله السنوي يقدر يسمح له يمشي بده. الدنيا بس. فانا ما بتصش بعد اذنك. فبعد اذنك انا كسرت الشريحه وغيرت رقمي علشانكم. بعد اذنكم ما تتصلوش بينا، لان برضو الهيئه اللي هو مش عارف الهيئه العامه لتنظيم الاتصالات بقى يقول لك ده ريل استيت، ده ما تردش عليه. لو انت منزل الابلكيشن يقول لك ده ريل استيت ما تردش عليه. لا بس انا كده اول ما بلاقي رقم مميز بعمل حاجه بسيطه خالص. انا بقى مريح نفسي، انا قافل التليفون. ايه اميز رقم اتصل بيك؟ مش عارف اللي هو الزيرو وفيه صفار كتير مش عارف 0 مليون اتصل بيك؟ لا ده انا ما شفتوش قبل كده. 0 مليون رقمين ما شفتوش بجد، ما شفتوش. كان برضو ريل لا استيت. لا كان صاحب مطعم. في حد
حد كان كلمني في ريل استيت من كتر ما صابت عليا نفسي فانت اللي هو ايه خلاص ما بقتش هسمع لهم تاني، لان هو كلمني في وقت انا محتاج فيه فلوس جدا، محتاج مثلا 3 4000 جنيه اللي هو انا فاهم انت وقت شح بقى ما است فيش ثلاجه ده فاهم ولا وقت ما فيش فلوس است كوتشي دلوقتي والله. والله والكلام اللي بقول لك عليه ده من والله قريب بجد مثلا. تشتري اير جوردن تقسيط، بتشتري ليه يا معلم؟ براحتك والله العظيم، من حكم في ماله فما ظلم، اعمل اللي انت عايزه، بس ما تجيش في الاخر تبقى زي الراجل ده مزنوق في 4000 جنيه ده كلمني بيقول لي على اسم المشروع، انا بقى انا مترجم ايه انه شفت رقم مميز فقلت رقم شغل، فقالوا كابتن زيزو، فكابتن زيزو دي يا نهار ابيض اثبتت لي ان في شغل طبعا. وانا صاحي من النوم. فيا فرج الله 15 مليون جنيه ايه ايه انا هاخد 15 مليون لا ده جنيه الاول زي بيقول رمضان صبحي. بيقول لي اسم المشروع، قلت له تمام انا قلت ايه بطوله فقلت له تمام انا معاك او كومباوند انت تروح تنظم دوره رمضانيه هناك. اي حاجه المهم انا جاي يعني شوف طلع منك ايه يا معلم انا جاي. انا جاي معاك قال لي قلت له تمام عارفه يا كابتن، قلت له عارفه تمام كمل بس احنا هناك بقى عندنا وحدات بتبدا مش عارف. اول ما قال كده والله العظيم عارف انت اللي هو استغفر الله العظيم يا رب، قلت له سبته خلص، قلت له طب معلش بص انا لسه صاحي من النوم هقفل بس عارف انت اللي هو ما رضيتش برضه اللي هو ايه يعني اقول له هشطف واسلم عليك وبعدين ماشي. هو طب بس يعني مش هقدر اقول لك طب لان انت لمستني يعني انت جرحتني باللي انت قلته دلوقتي ده. انت عملت داعبت الوتر الحساس. لا يا عم ماليش الوتر الحساس، هو جرح مشاعري. ماشي ايوه ما هي دي الوتر مشاعري الحساس. الماديه. بالنسبه للوتر الحساس عشان عارف ان انا متقل عليك اه وعصبتك بموضوع لا الريل خالص استيت. والله انا خلاص، عصبتك بس هو واضح ان انا متداس على وشي، باين قوي ان انا مداس. لا انا حاسس ان انا عصبتك. لا خالص والله. اخي عشان انا دخلت في حته وحشه اللي هو وديتك والله. معايا في الريل استيت والله ابدا بالعكس، ده انا الحوار الريل استيت ده بقول لك انا لمسني يعني مش لمس لا لمس مشاعري. المهم تقصد ده يا جدع انت؟ عشان الجو الحر بيطلع حاجات. تقصد ده يا جدع انت؟ لا مؤاخذه. كنت عايز اخد رايك بقى في موضوع انت اتفضل بعيدا بقى عن المواضيع اللي احنا بنتكلم اتفضل يا فيها. فندم. انا مصور بودكاست حلو. من فتره من حوالي مثلا تعالى نقول 2-3 شهور. حلو. البودكاست ده مصوره مع بنت صاحبتي بلوجر جميل، وموضوعه يعني احنا كنا طالعين نتكلم في مواضيع عاديه. انا فهمت خلاص. فهمت خلاص. رحنا في مواضيع تانية فهمت خلاص خالص، مواضيع مرعبه يعني مواضيع مش مرعبه غالبيه الناس عارفينها، بس انا خايف عارف انت اللي هو ايه. فاهم والله من غير ما تكمل. فانا عايز ازيعه بحلقه بحيث ان هو يكون توعيه، اللي هو يا جماعه الناس دي موجوده حوالينا فخلوا بالكم منهم، لان ده هي بتحكي ترو ستوريز حصلت معاها من ناس عندها امراض معينه سايكولوجيكال مش طبيعيه، يعني حاجات انا كنت سمعت. عارف انت بسمع تقول لي مثلا ايه رايك، بتقول لي العبيد، بقول لها نعم انا مش فاهم، بتقول لي بتشرح لي ان في حاجه اسمها عبيد، بغض النظر بقى عن مشتقات الموضوع راح فين. نادية الجندي في مسلسل الرغبه، لا ما شفتوش. في فيلم الرغبه ما اعرفوش. ادي يا عرباجي ايه ده ياسر جلال لما كان ايه ده لا انا ده يعني ده بس هي حاجات على ناس اللي هو ناس يعني موجودين حوالينا وبتقول كلام اللي هو ما صدقش ان في انسان اصلا عنده ده يعني، فعايز اعرضه بغرض التوعيه. الناس اللي في الازرز اللي هو ايه رجلك يا ملكه مثلا مش شايف الموضوع ده بجد؟ المصيبه ان الكلام هي ده مش موجود في الدنمارك؟ بتتكلم بجد بقى يا عم ده هنا انا بتكلم بجد. يا عم دنمارك ايه دنمارك، انا كنت عايش هناك مع العيله يعني انا متجوز كنت أوكي، متجوز تمام. وكنت مخلف يعني صباح الفل، بس انا بتكلم في شق بقى اللي ما هو رحتش امستردام؟ لا ما رحتش امستردام. في واحد حبيبي هناك. ازيع ولا مزاج؟ لا طبعا ما تزهقش بجد طبعا، يعني هيئ الدنيا قبل ما تنزل بحاجه الموضوع زي مرعب كده. يعني. لا هو مرعب لسببين. كان في واحده بتعمل حاجه زي كده قبل كده، بتتكلم في حاجه زي كده، بس في وصمه. البنت ممكن تتوصم فلما تيجي تتكلموا في حاجه بتاع ده، لان برضه يعني انت ما تعرفش اللي بيتفرج ده هيقول ايه. بس زي بنت تتكلم في حاجه زي كده. ولو قلت لك ان هي عن يعني هي هي جريئه كفايه ان هي ايوه هي تتكلم جريئه في طبعا، هي وبتتكلم جريئة. في ده اوريدي على هي الاكونت حرة، هي بتاعها. تعمل انا فاهم، بس انا بتكلم بقى الوصم. التبعيات التبعيات بمعنى ايا كان الفعل، ماشي اللاعب معين عمل فعل معين وهو بيعمل الفعل المعين ده، هو كان في وعيه ومدرك تماما انه ده عادي، ما اكيد ايه اللي هيحصل يعني لما ارفع شعار سياسي في ماتش، صح؟ مثلا اتكنسل، اترمى، اتهان، مسح بكرامته الارض، راح في الزبقه، فاهم؟ راح الكلام ده كله. انا بتكلم على اللعيبه الاوروبيين العرب اللي عايشين بره، هو ما كانش يتخيل خالص التبعيات. طبعا ما ينفعش اقارن الموقفين، بس انا بتكلم على فكره التبعيات. لان انت ممكن تكون مقتنع ان انت انا جاهز للتبعيات،
بس لا انت مش جاهز للتبعيات. لان عارف اسمعني مني. التبعات هتكون مرعبه. مش مرعبه عشان حاجه، بس انت طلعت تتكلم يا معلم. بص، لو هنتكلم في الموضوع من ناحيه نفسيه بحته، ايوه. سايكولوجيكال، فالكلام لازم يكون طبي. الكلام اها. لازم يكون طبي. فكرت ان اعرض بدون قطع كلامك، فكرت ان اعرض وبعدها اجيب سايكولوجيست، ثيرابيست، وات ايفر بيسموهم ايه اللي هو مسماها العلمي، ويجي يشرح لي هل ده فعلا موجود وايه اسبابه وايه اسبابه النفسيه وايه اسباب وايه الباك جراوند اللي ممكن ما انت يكون جاي لسه قايل منها. انك ما بتقراش. لا انا ما بقراش اقل بس. كتاب لفرويد هتلاقي الكلام ده كله مكتوب يا عم. اقل كتاب لفرويد. طب ما تعرفش فرويد يجي يقعد ده معاه فرويد شخصيا؟ فرويد مقسم، بص من باب الافيه يعني. طبعا هو عمي فرويد، انا بدعمك. وانت بتبيع حاجه، بتسوق لمنتج، لازم تكون عارف انت بتسوق له لمين. يلا صلاح ابو المجد بقى. انت بتعرض منتج على جمهور، الجمهور ده هو المشتري، هو هيشتري بوقته، ان هو هيديك وقت مقابل انه يتفرج على حاجه زي كده. ايه القيمه اللي هو هياخدها؟ فاقل وابسط صورها، هل هو هيقضي الوقت ده، تاثير المحتوى ده عليه. طبعا انا مش افضل شخص يتكلم في حاجه زي كده، لان الوسط عبده طبعا. تاثير المحتوى ده، خصوصا انت بتتكلم في موضوع، انت عايز تتكلم عن موضوع مهم يعني. تاثير حاجه زي كده على المتلقي هيبقى عامل ازاي؟ اصل انا كنت متلقي وانا نفسي اتخضيت، مش ما كنتش مصدق عقلي مش عارف يستوعب اللي هي بتحكوا لي من تجارب فعليه، مخي مش عارف يستوعب. ده انا ممكن احكي لك حاجات بقى، فاهم، مش تودي بتاع ده، تودي مستشفى المجانين. حقيقيه. طبعا. ايه يا ومش معلم، انت ايه مش عايش في مصر؟ مش عارف، ما في الدنمارك، في الدنمارك، عايش في الدنمارك، مفيش الكلام ده واضح انك ما هناك. بتخرجش من مفيش الكلام ده هناك والله. آه. ترى يا راجل تمام وماشي كده كده. ده حقيقي. نقف ده كده حقيقي. ولا نقف كده. لا، في بلاوي طبعا. يعني مم. اديني كونسبتين كده، اديني فكرتين كده وانا اقول لك. يعني فكرتين. حاول تثير اندهاشي. اسير اندهاشك، مش اسير مش اندهاشك قلت لي بقى موضوع خلاص. العبيد. خلاص مش اسير اندهاشك، واضح ان يعني واضح ان الموضوع عادي وان انا اللي ما اعرفوش، او واضح ان الموضوع موجود وانا اللي ما اسمعش عنه او مش عارف. انت بجد ما بس تعرفش موضوع الازرز ورجلك يا ملكه انا كنت كل ده بحسب الموضوع ده هزار، بجد والله العظيم بحسب الموضوع ده هزار. في اقول لك حصري من الحلقه دي، اه وكده كده يعني الله اعلم هنزلها ولا لا، بس اقول لك حصري منها. مثلا بتقولي ان هي باعت الشراب بتاعها ب80,000 جنيه. اتفهم ده. انا فاكر الموضوع هزار، اللي هو معلش بتهوليها يعني. مم. فهي ما بتكدبش، تقولي لا والله حصل كذا كذا كذا. وتلاقيه ما كانش مغسول اصلا. بالظبط. أيوة. ده اللي جنني اكتر ايوه، يعني، اللي هو ازاي ما انا اللي اشتري. الحاجه نص عبده لسه ولا إيه؟ لا انا بهزر، بس انا فاهم ده انا ده مش يا مصدق. معلم. لا مؤاخذه، في ممثله ما باعت قطعه ملابس ما من ملابسها. بمبلغ اجنبيه، قدر، هي اجنبيه. بمبلغ قدر. يعني بجد، يعني من 6 فيجرز يعني، بالدولار. لا انا مش لا عارف ياي ايه بقى، انا اتخطيت ياي دي من زمان يا عم. ياي دي كانت زمان قوي. فقال لك يحيى عزام ايام ما كان اسمه يايا. الصوره الوحيده اللي بينزلوها لي في كل الايفنتات صوره 2021. يحيى عزام. يحيى والعسلاوي بعد اذنك. طب يحيى عزام. لا يحيى والعسلاوي بعد اذنك. طب يحيى اسمعك وانت بتقولها. طب يا حياوي يا عسلاوي. دي تيتا اللي بتقولها لي، ربنا يديها الصحه. ربنا يا رب يخليها. ده 92 سنه، ربنا يديها الصحه. ربنا يا رب يديها طول العمر والصحه، يا رب. وربنا يا رب يدي طول العمر والصحه للحاج والحاجه. طبعا. والحاج يا حاج، والله بنحبك، والله العظيم بنحبك. يا عم سعيد، بنحبك يا عم سعيد. يا مزاجك. انا مبسوط ان انت شرفتني. الله يخليك والله. والله مش رسميا، بس غالي عندي ان انت قابلت الدعوه وجيت في الميعاد، بغض النظر عن بعد موضوع 3 شهور. التليفونات والكلام ده. بعد 3 لا شهور. لا لا والله هو مكلمني من شهر 3 بجد. والله وحياة جابي ابدا. بس انا بقدر، انت عارف انا بقدر دايما حته اللي هو حد مشغول، حد وراه حاجه. يعني في ناس صحابنا وانا نكلمهم ما عندهم مشغولات، انا بقدر ده جدا فوق ما تتخيل. ولو قلت لي في يوم، لو كنت قلت لي بقول لك انا مش قادر او مش هينفع اجي او ورايا حاجات وات ايفر، والله كنت هفضل احبك برضه. لا يا عم، ما تحتاجش وش النهارده، بكره تحتاج. لا ايه ده؟ الدرجه دي بتتكلم في وشي؟ اللي هو دايركت كده، اللي هو كنت عايز اقول قفاه والله، بس لا يا عم بهزر يا عم. يا عم بهزر بحبك يا عم. والله العظيم، شرفتني. الله يخليك يا زيزو. ما انا عايز اقول لك بقى بمناسبه الرسائل، انا الانبوكس عندي كالتالي: شرح كارت الحرامية، شرح سكروت الجديدة لو سمحت. يحيى انا طلبت سكرو وبيقول انها فاضل اسبوعين وتيجي، هو الكلام ده بجد؟ يا اسطى انا فرحي كمان اسبوع، بالله عليك تنورني.
احنا اسره كذا في جامعه كذا وعايزينك تطلع تدي خطبه على المسرح. يحيى بالله عليك، في واحده كانت كاتبه كومنت عندك في فيديو، انا عايز الاكونت بتاعها لان انا مش لاقي الكومنت ده. ده حلو ده. ده حلو. خطبه. واحد صاحبي اسمه مصطفى، بوكس يعني. مصطفى دي ما قلتلوش من تانية ابتدائي باين، هو صاحبي من 5 ابتدائي مش من تانية ابتدائي، بس انا بستظرف. ف هو صاحبي من 2004 فبيتجوز. فبوكس فرحه بوكس، وبوكس ده ما شاء الله عليه دبابه يعني، مترين. فانا قلت له بص يا بوكس، انا هعمل معاك حركه للتاريخ، فاهم؟ هو برضه بوكس اتنشن، بيحب يعني يبان وبيحب يظهر وبتاع. يعني ده يوم ما يجيب عربيه ده هيجيب الدوج رام، فاهم؟ هو مش بوكس. اصل ده هيركب ايه، فاهم؟ تخيل ده لو راكب سوزوكي التو، السوزوكي اللي هتركبه، فاهم؟ بكلمك جد والله. ده يوم ما يجي يركب موتوسيكل هيركب اللي هو العربيه الربع نقل الموتوسيكل دي، عارفها؟ اللي بيقعدوا يسافروا بيها ويبقى حاطط حاجات وشنط، والكروزر ده او تروسيكل. بس هو يقعد في الصندوق ويسوق، يعني هو يقعد في الصندوق يمد ايده ورجليه، بجد هو ضخم جدا ما شاء الله، مترين مقفولين يعني، وهو داخل من الباب بيتهت. فالمهم قلت له انا هعمل معاك لقطه يا عم، اللوسته هيحضر فرحك. قال لي حبيبي والله يا يحيى، والله هو ما يعرفش يعني ايه اللوسته يحضر فرحك. اللوسته والله ماشي يا عم بتاع، فاكر انه يقول له ان انا هحضر فرح يعني، ماشي، هو اكيد لازم احضر فرح، ده صديق عمري يعني، من اصدقاء عمري. فايه واخد معايا ايه شويه هبل كده في العربيه، قلت ايه عشان لما اخش اطلع الاوضه بتاعته في الفندق، وايه والبس بقى ايه اي حاجه بقى، الايس الكاب البيضه والبليزر ازرق قديم، فاهم؟ وتيشيرت مش عارف ايه، وانفخ بطني قوي. انا بعرف انفخ بطني جدا، وانا عشان زمان كنت بلعب كاراتيه كتير قوي، فكنت مميز بحته المرونه والليونه والاناقه واللياقه وبتاع، كنت حته تقويسه الظهر دي بعرف اعملها. فدخلت الفرح بقى، الفرح كان في اخره، وقلنا بقى ايه نلم بقى الرجاله الشله بتاعت المدرسه، ونعمل بقى اللقطه. فايه اللوسته يدخل على المزيكا بتاعت ايه، اشرف يا وهبه انا عامل دماغ تمام. فرحت داخل على، مش ده اشرف وهبه ولا ده، لا ده هوبه بتاعت انا عامل دماغ تمام. ده هوبه بتاع انا عامل دماغ تمام، انما دي بتاعت تن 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 تريرين تن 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 ايه ايه فاهم؟ ترللن ترللن، هي دي. فايه ده، فرحت داخل بقى ايه، فقلت ايه اصطفوا يا رجاله، فاصطفوا الرجاله ودخلت، فرحت زايط. فانا ما انا المفروض كنت افهم ان هو هيصور، ان في حد هيصور، بس انا كنت عايز ايه اخد كام لقطه كده وانزلها على اكونت اللوسته عبده، فاهم؟ اللوسته في ايه، في افراح، في فرح احد احفاده. فلقيت بوكس راح منزلها تيك توك. تيك توك بعت له ما تعمل لايف بقى ويجي لك فلوس. تيك توك بجد بعت له، يعني بعت له نوتيفيكيشن اطلع لايف دلوقتي وهيجي لك فلوس. انت عامل فيديو ونزل ما شاء الله. فالاجمالا من الفيوز داخله مثلا في 20 مليون، هو لوحده مثلا الفيديو بتاعه جايب كام مليون اصلا. كله بقى بياخدها بقى، الراجل العجوز اللي بيوقفني وياخد مكاني في المترو، اقل واحد عنده رهاب اجتماعي. وحاجات بقى من النوعيه دي يعني، فاهم؟ اللي هي عايزه تجيبه هي بتتخانق معايا عشان عايزه تجيب تامر حسني وحماقي ومش عارف مين اللي انا عايز اجيبه في فرحي. فبدا بقى ناس تفتكر اللي هو ايه، هو يا اسطى بعد اذنك وانت بتروح الفرح بكام وبتاع، يا عم عيب بقى ما تهزقناش، ده فرح واحد صاحبي والله مش هنعملها تاني. انا اسف يعني. فهل ندمت على ده؟ فشخ. الفيديو مهزق قوي. الفرح بكام؟ الفيديو مهزق قوي، فيديو مهزق. هو عشان اللوست عبده. هل انت تتخيل ان انا اعمل فيديو زي ده؟ هل الناس هتتقبل منظري بحاجه زي ايه يا اسطى؟ انت بقيت بتهزق، انما ده اللوسته. انت فرحك يبقى فرحك انت ولا اللوست عبده؟ لا انا ما اظنش ان انا هعمل فرح. ممكن اعمل حنه بجد للرجاله بس. لا يا باشا هنعمل حنه بجد، وممكن بقى في ايه، فاهم؟ اجر ملعب وتبقى الدعوه عامه لكل احبه لوسته، واجيب بقى ايه، واجيب الدخلويه، عارف انت اللي هي بتاعت ايه، دي فرحه عمو الديب. فرحه لوست عبده مش عارف ايه، ما حدش قده. مهرجان لوست بقى، فاهم؟ اكيد بهزر طبعا، انا ما بحبش الافراح عموما، بعيط فشخ في الافراح، مش عارف بكتئب اللي هو من وانا صغير بروح الافراح اللي هو ببقى عايز اعيط، مش عارف ليه هو ابنك اللي بيتجوز اللي هو كبرت يا ابني، انا عندي 8 سنين وبعيط في فرح، بجد بعيط في فرح من وانا صغير، ببقى متاثر جدا. ايوه ليه يا دموع الفرحه، فاهم؟ بجد دي دموع الفرحه، انا فرحان ان الناس
تبقى متاثر كده في الافراح، مش ضاغط بعيط اللي هو يعني، بس بقى متاثر قوي في الافراح. فبس كان لازم اقول على البتاع ده، عشان بس ايه يا جماعه بعد اذنكم والله يعني، يا رب الناس كلها تتجوز، يا رب الناس كلها تتبسط، وانا عارف انك بتعزمني محبه، بس اختشي اختشي يلا. وبس كده يا حبيب قلبي، لا حبيب قلب اللوسته كنت قولها. بس كده وصلنا لحد اخر حلقتنا. انا مش عايز ايه، اعمل لايك سبسكرايب وتدوس على الجرس ومش عارف ايه ولا ايه وايه وايه، اشوفكم الحلقه الجايه عشان الجو حر قوي يا رجاله بجد والله، هو لو الحر قتل وانا الحر. تصبحوا على خير. السلام عليكم.